السلام عليكم. يشرفني وجودي على منصة وزارة الصحة بالمملكة العربية السعودية، مشاركا في هذا العمل الكبير باسم CPHQ Review Session تحت رعاية وزارة الصحة. وأحب أن أوجه شكري وتقديري الخاص للدكتور عبد اللطيف بن سعد العقيفي، مدير التخطيط الاستراتيجي والعمليات بالإدارة العامة للجودة وسلامة المرضى بوزارة الصحة، والذي أتاح لي شرف وجودي اليوم بين أيديكم. محاضرة اليوم هنتكلم فيها عن نصائح عامة لكل من أراد الحصول على شهادة البورد الأمريكي CPHQ، ونظرة عامة على مكونات المنهج، وإرشادات عامة لتسهيل عملية الاطلاع والقراءة والإعداد لدخول الاختبار. كمان هنتكلم عن المحاور العامة لشابتر الليدرشيب، وأيضا شابتر البرفورمانس امبروفمنت بإذن الله. خلينا نفتتح كلامنا بسم الله. CPHQ Certified Professional in Healthcare Quality أو الجودجي. يا ترى مين هم الجودجية؟ Who is a Healthcare Quality Professional؟ يعمل محترفي الجودة في كل أقسام الرعاية الصحية لتحسين الخدمة المقدمة وإعطاء قيمة لهذه الخدمة، وأيضا تحسين النتائج المترتبة على تقديم الخدمة، وذلك من خلال قيادة الأنشطة في واحد أو أكثر من وظائف الجودة الأساسية التالية. أول حاجة Patient Safety, Regulatory and Accreditation, Quality Review and Accountability, Performance and Process Improvement, والHealth Data Analytic. طيب إزاي نبقى Certified؟ How to be a CPHQ؟ الشهادة بتقدمها منظمة اسمها NAHQ أو National Association of Healthcare Quality. ده الموقع بتاعهم، ولما تدخل الموقع هتتك على Get Certified، وهتقدر تلاقي معلومات مهمة جدا عن كيفية الدراسة والسورسز المهمة اللي بيحتاجها أي طالب متقدم لامتحان CPHQ. تعالوا كده نشوف الاستادي ماتيريالز المهمة اللي هنحتاجها علشان خاطر نعدي اختبار CPHQ أو البورد الأمريكي للجودة. أول حاجة لازم يكون عندك كتاب Q Solution الطبعة الرابعة لسنة 2018، وده المصدر الرئيسي لامتحان CPHQ، لأن الكتاب ده هما اللي عاملين أو NAHQ هي اللي بتقدمه. هنتكلم طبعا عن الليدرشيب والبرفورمانس امبروفمنت لاحقا من خلال هذا الكتاب. السورس الثاني اللي هيفيدنا في دراستنا هو جانيت براون النسخة رقم 30. ليه بقول النسخة دي؟ لأنها هي اللي مكتوبة في قائمة الكتب الخارجية بتوصية من NAHQ، لكن النسخة رقم 29 تعتبر ممتازة جدا وتفي بالغرض. دي بالنسبة للكتب. في مجموعة من المواقع المهمة جدا اللي لازم نعرفها. أول موقع مهم AHRQ أو Agency for Healthcare Research and Quality، وده هنلاقي فيه معلومات قيمة جدا في Patient Safety فيما يخص مؤشرات سلامة المرضى، Patient Safety Indicators والكواليتي انديكيتورز، ودايما هتلاقي كتاب Q Solution بيشير الى المنظمة دي في الكتاب بتاعه. الموقع الثاني المهم هو الانستيتيوت فور هيلث كير امبروفمنت. المؤسسة دي هي اللي طورت مفهوم اسمه التريبل ايم، وده هنتكلم عليه كمان شوية. وعلى فكرة الموقع ده بيقدم امتحان البيشنت سيفتي للناس اللي اخدت CPHQ وتحب تطور نفسها اكتر في مجال الجودة. كمان معانا موقع اسمه الانستيتيوت اوف سيف ميديكيشن براكتس، ومن اهم الكونسبتات اللي اشتغل عليه الموقع ده الهاي اليرت ميديكيشن يوزج، وده هنلاقيه في البيشنت سيفتي. كمان في سورس قناة عمرو الصفتي على اليوتيوب اللي أتشرف بإدارتها، برضو سورس كويس لناطقي اللغة العربية، وفيها تغطية لأكثر من 90% من منهج البورد الأمريكي. والسورس الرئيسي كان جانيت براون، ودلوقتي بدأت أتجه إلى Q Solution لما بقى متاح لنا كلنا. الصورة الأخيرة دي للريسورسز اللي أوصت بها الجهة وضعة امتحان CPHQ اللي هي NAHQ، وفيها كتب أخرى عديدة لو أنت حبيت تطلع عليها. ده بالنسبة للستادي ماتيريال. دلوقتي هنقول في الكام سلايد اللي جايين إرشادات عامة لطلاب شهادة البورد الأمريكي. أول حاجة خدوا بالكم، الجودة عبارة عن لغة مش أكتر، زي الطب، واللي بيفهم لغتهم الامتحان بالنسبة له بيبقى سهل جدا. حاول تترجم كل كلمة وتفهمها، وكمان تعرف الاختصارات. النصيحة التانية،
حاول ما تفتكرش، لا تحفظ أبدا. البشر لا يحفظون، البشر يتقنون من خلال التكرار. حاول تكرر رؤية المعلومة بفهم. والنصيحة الثالثة: try to use these application to increase your skills. وانت داخل الامتحان هتلاقي نفسك بتتعامل مع سوفت وير كتيرة جدا زي الوورد والبي دي اف والباوربوينت اللي بتحتاجهم علشان تنقل معلومات او تحفظها عندك. كمان هتحتاج ايميل لنقل المعلومات بينك وبين زملائك، وانا انصح بالجيميل لانه فيه مميزات عديدة زي الجوجل درايف اللي بيعطيك مساحة كويسة للتخزين على الانترنت واعادة مشاركتها مع الزملاء او حفظه للحاجة الشخصية. وكمان في مميزات اخرى كتيرة جدا هتكتشفها معها. حاول كمان وانت بتقرأ المراجع وخاصة كتاب الكيو سوليوشن انك تتخيل نفسك جودجي فعلا داخل مؤسسة صحية، والكتاب ده اللي هيرشدك تعمل ايه وامتى وازاي، وايه اهم الادوات اللي هتساعدك عشان تحقق اهدافك. خلينا بقى نقول بسرعة كده الموديولز اللي احنا هندرسها في الكيو سوليوشن. المنهج مكون من 4 موديولز. اول موديول هو موديول الاورجانيزيشنال ليدرشيب او القيادة. الموديول الثاني اللي هو البيشنت سيفتي. الموديول الثالث اللي هو البرفورمانس اند بروسيس امبروفمنت. واخر موديول معانا اللي هو الديتا اناليتكس. درجاتهم مقسمين في الامتحان كالآتي: Organizational Leadership 35 درجة، والبيشنت سيفتي 20 درجة، البرفورمانس اند بروسيس امبروفمنت 40 درجة، والديتا اناليتيك 30 درجة. زي ما انتم شايفين الاورجانيزيشن ليدرشيب والبرفورمانس اند بروسيس امبروفمنت شابتر 1 وشابتر 3 من اهم الشباتر، وعليها اعلى الدرجات حوالي 75 درجة من 125. هذا ما يخص مقدمة وإرشادات عامة عن امتحان البورد الأمريكي. تعالوا نفهم مع بعض شوية كونسبتات مهمة جدا هتساعدنا على ربط الموديولز ببعضها، ونفهم احنا ليه كجودجية بندرس ال4 موديولز دول بالتحديد. أول كونسبت هنتكلم فيه هو تقرير طلعه الانستيتيوت اوف ميديسن أو IOM. IOM معهد الطب، وده موجود في الولايات المتحدة الأمريكية. بيرتبط هذا المعهد بالأكاديمية الوطنية للعلوم، ويعمل كمؤسسة غير ربحية مكرسة لتوفير الريادة في الرعاية الصحية، كما أنه بمثابة مصدر ممتاز للقادة والمديرين للوصول إلى الأبحاث والمنشورات الحالية المكرسة للرعاية الصحية. سنة 1999 IOM نشر تقرير خطير جدا اسمه The Air is Human، وكان خلاصة التقرير ده انه تم احصاء عدد الوفيات من الاخطاء الطبية اللي يمكن تفاديها، اللي هي البريفنتابل ميديكال ايرور، وبلغت عدد الوفيات 98 ألف مريض في السنة. وفي سنة 2001 الانستيتيوت اوف ميديسن طلع تقرير تاني كان بعنوان Crossing the Equality Chasm. تضمن فيه التقرير ده اقرارين. اول اقرار انه النظام الحالي للرعاية الصحية في الولايات المتحدة لا يوفر رعاية طبية متسقة وعالية الجودة لجميع الناس، ويجب انه كل مواطن أمريكي قادر على الاعتماد على تلقي الرعاية التي تلبي احتياجاتهم ويستند إلى أفضل معرفة علمية. ولكن هناك أدلة قوية على أن هذا في كثير من الأحيان لا يحدث، بل أن الرعاية الصحية قد تؤذي المرضى بشكل متكرر، وهناك فشل في توصيل الخدمة الصحية بشكل فعال وإيجابي وآمن. في الواقع هناك فجوة عميقة بين الرعاية الصحية التي نحن عليها الآن وبين الرعاية الصحية التي يجب أن نكون عليها. جاب يعني شق، حاجة بسيطة، إنما لما الجاب توسع تتحول إلى كزم، زي ما احنا شايفين في الرسمة إن في فجوة كبيرة. تاني حاجة تضمنها التقرير هو الحل لعبور الفجوة الكبيرة دي اللي ما بين actual performance and the standard performance، واللي سموه the 6 aim. يا ترى ايه هو ال6 aim او الاهداف الستة؟ الاهداف الستة بتقول ان احنا لازم نقدم رعاية فيها safety، يعني انها تكون امنة ما فيهاش اي نوع من انواع الانجري او الهارم تو ذا بيشنت. النقطة التانية في ال6 aim timely reducing weights، خاصة الويتس اللي لا يحتملها المريض لان ممكن ننقذ حياته بالوقت ده. effective
انه السيرفيس اللي احنا بنقدمها لابد انها تعتمد على scientific knowledge efficient، انه لازم ان احنا نعمل افويد للويست، خاصة الويست بتاعت الاكويبمنت والسبلايز والانرجي. الحاجة الخامسة equitable، انه اي هيومن من حقه انه يتلقى خدمة صحية دون النظر الى العرق او الجنس او لون البشرة او الديانة او الثقافة او القبيلة. والحاجة الاخيرة patient centered. يعني ايه patient centered؟ يعني انا بعمل البريفرنس بتاع البيشنت، ايه متطلباته، انت عايز ايه وانا اعمله لك. يعني كل حاجة بيطلبها في المؤسسة انها تخدمه هو لابد ان انا ادور عليها علشان انفذها له داخل المؤسسة. ده بالنسبة للانستيتيوت اوف ميديسن. جالنا بقى الانستيتيوت اوف هيلث كير امبروفمنت، ودي مجموعة اتكونت سنة 1980 بغرض إعادة هيكلة النظام الصحي بحيث يكون السيستم خالي من الايرورز والويست والديلي وانسستينابل كوست أو التكلفة العالية. وفي سنة 2008 الباحثين اللي بيشتغلوا في ال IHI أو ال Institute of Healthcare Improvement طلعوا مفهوم جديد اسمه تريبل ايم. هدف التريبل ايم تحسين تجربة المواطن بالمنشآت الصحية. طيب بيقول ايه بقى التريبل ايم ده؟ التريبل ايم بيتكلم على 3 كونسبتات: better care, better health, better cost. تعالوا نشوف أول حاجة البيتر كير. الهيلث كير كواليتي بروفيشنال المفروض ان يشتغلوا ويتعاونوا مع الليدرز علشان خاطر يدخلوا الهاي كواليتي في الخدمة المقدمة في المؤسسة الصحية. طب ازاي هنعمل هاي كواليتي؟ ادخل فيها ال6 ايم. ما هو ال6 ايم بيقول ايه؟ ان اقدم خدمة صحية safe, timely, effective, efficient, equitable and patient centered. يبقى دخلنا ال6 ايم جوه التريبل ايم في البيتر كير. طيب والبيتر كوست. بيتر كوست ممكن تجيلك بمسميات مختلفة، ممكن تجيلك بلور بير كابيتا كوست، برضو يعني معناها بيتر كوست، او سمارتر سبيندنج. متخصصو جودة الرعاية الصحية أو الهيلث كير كواليتي بروفيشنال بيدركوا أن الرعاية الصحية بأسعار معقولة بيحدث عندما تستخدم تحليلات البيانات الصحية أو الديتا أناليتيك علشان تدير بيها الكوست أو التكلفة. وده بيحصل جنبا إلى جنب مع الأخذ في الاعتبار 3 حاجات كمان، اللي هو الكلينيكال كواليتي أو الجودة السريرية، البيشنت سيفتي سلامة المرضى، وكمان الكلاينت اكسبيرينس تجربة العميل. الضلع الثالث في التريبل ايم اللي هو البيتر هيلث. الهيلث كير كواليتي بروفيشنال بيستخدم النولج والاكسبيرينس والبرفورمانس اند بروسيس امبروفمنت تولز علشان امانج واعمل امبروفمنت للهيلث اوف انديفيدوال اند بوبوليشن. طب انا هنفذ الكلام ده ازاي؟ علشان انفذ الكلام ده لازم يكون عندي القيادة وإدارة الجودة وسلامة المرضى هي العنصر الرئيسي في جعل التحسين المستمر لبرنامج الجودة فعال ومؤثر. يبقى احنا دلوقتي عندنا leadership وعندنا safety وعندنا continuous quality improvement. ادي 3 أضلاع من الحاجات اللي احنا بندرسها في ال Q Solution. تعالوا بقى نبص على النقطة الرابعة اللي ليها علاقة بالديتا اناليتيك. انا يهمني انك تعرف كونسبت اسمه البروسيس كنترول. كل الديتا اناليتيك قايمه علشان خاطر اطلع بيه نتيجه البروسيس كنترول. يعني ايه بروسيس كنترول؟ انا عندي اجراء بعمله بروسيس، البروسيس ده لما اجي اعمله وبعدين واحد تاني ورايا يعمله وبعدين واحد تالت يعمله، كلنا بنشتغل تحت الكيرف ده اللي بنسميه البيل شيبد كيرف. لو شايفين كده هنلاقي ميو هنا في النص، ده معناه ان هنا في سنترال تندنسي او المين. طبعا كلنا مش بنعمل نفس البروسيس بنفس الطريقه، بيبقى اكسبت ان انا ممكن اكون هنا او اكون هنا او اكون هنا او اكون هنا او هنا، على يمين او شمال اليمين، مفيش مشكله. طيب انا الحدود بتاعتي ايه اللي مقبوله اللي هقبل بيها ان البروسيس ده يتم؟ بيبقى عندي 3 ستاندرد ديفيشن على يمين وشمال اليمين. اللور كنترول ليميت بيبقى على 3 ستاندرد ديفيشن، والابر كنترول ليميت بيبقى على -3 ستاندرد ديفيشن. الكلام ده معناه ايه؟ معناه ان هي دي الحدود اللي استطيع اني اقبل بيها ان البروسيس يتم. اي حاجه خارج الحدود دي بتعتبر حاجه خارجه
عن نطاق البروسيس او السيستم، انا مش هقدر اقبلها. وعلشان كده بنسمي الحته دي سبيشال كوز فاريشن. يعني ايه سبيشال كوز فاريشن؟ حاجه جايه من بره البروسيس انا مش قابلها، وده بيعتبر رقم بسيط جدا، يعني 99.7% بيبقى موجود ما بين الابر كنترول ليميت واللور كنترول ليميت، اللي بره عباره عن 3%. فانا لا استطيع اني اقبله. بنسمي السبيشال كوز فاريشن دي اوتلاير او اكسترينسيك او اساينابل او اكيوت. مثال على السبيشال كوز فاريشن: حاله دخلت تعمل قيصريه ما فيهاش حاجه خالص، دخلت العمليات ماتت، او الجنين مات، او حصل لها كومبليكيشن، او شالت الرحم. دي حاجات كلها سبيشال كوز. ايه حل السبيشال كوز؟ حله ان انا ادرسه واشيله من السيستم بتاعي خالص، اعمل روت كوز اناليسيز. لو هي حاجه حصلت، كومبليكيشن حصل، بشتغل عليها ريتروسبكتيف، بعمل دراسه وبستخدم بقى ادوات كتيره زي الفايف وايز والحاجات دي، او اني بستخدم حاجه اسمها فيميا، فيلير مود اند افكتيف اناليسيز. والفيميا دي اجراء استباقي، وانا بعمل ديزاين للبروسيس بتاعي باخد بالي ان ممكن يحصل فيه هنا سبيشال كوز او هنا سبيشال كوز، فباخد اجراءات احترازيه. ممكن كمان استخدم الريد رول. الريد رول المثال الاشهر بتاعه اللي هو عد الفوط والالات والابر قبل ما الجراح يقفل البريتون علشان يبقى تشيك، التشيك ليست اللي هو الدبل تشيك والتريبل تشيك سبيشالي على البلد وعلى الانفستيجيشن وكمان على اعطاء الدراجز. دول الحاجات اللي ممكن استخدمهم علشان اعزل بيهم السبيشال كوز فاريشن. يا جماعه السبيشال كوز فاريشن ده علشانه بندرس البيشنت سيفتي، ان انا اشيل كل السبيشال كوز فاريشن دي او الحاجات الصعبه دي واخلي البروسيس بتاعي ستيبل. تعال ما نشيل السبيشال كوز فاريشن، هيفضل لنا المساحه اللي هي ما بين الابر كنترول ليميت واللور كنترول ليميت، ودي الحاجه اللي انا بقبل بيها البروسيس بتاعي. البروسيس بتاعي لما يكون ما بين الابر كنترول ليميت واللور كنترول ليميت بيبقى له مساحه، بيبقى في فاريشن. يعني الناس المفروض انها تبقى كلها بتعمل زي المين، لكن عشان احنا بشر ومختلفين ففي ناس بتعمل البروسيس هنا وفي ناس بتعمل البروسيس هنا. يبقى الحتة الخضرة دي انا بسميها common cause variation. الكومن كوز فاريشن له اسماء تانية زي ان لاير، انترنسيك، نويز، وكرونيك. حاجه مزمنه، حاجه ان لاير موجوده جوه المنطقه الخضراء ما بين الابر كنترول ليميت واللور كنترول ليميت. طب انا هدرس الكلام ده ليه؟ ما انت بتقول ان هو ده في النورمال ليميت. لا، انا عايز اقلل الفاريشن بين الناس علشان اقرب من المين. يبقى انا اقدر اعمل ايه بتقليل الفاريشن؟ اعمل امبروفمنت بروجكتس زي البي دي سي اي، وممكن اعمل 6 سيجما اقلل الفاريشنز، او اللين اني اقلل الويست. كل ده هيصب في مصلحه تقليل الفاريشنز بين الناس. يبقى انا الاول عملت ايه؟ عملت الاول كنترول للبروسيس بتاعي. البروسيس كان اوت اوف كنترول زي ما احنا شايفين كده، كان في سبيشال كوز فاريشن، فانا شلته الاول، اصبح البروسيس بتاعي ستيبل. وبعد كده بدات اشتغل عليه بالبيرفورمانس امبروفمنت ابروتشز اللي هو ال6 سيجما والبي دي سي اي واللين علشان اقلل الفاريشن. زي ما انتم شايفين الحته دي القمه بتاعتها قليله، لكن دلوقتي القمه بدات تطلع فوق. ده معناها انه الديتا بدات تتجمع حوالين المين. احنا بندرس شابتر 4 كله علشان اوصل في النهايه الى البروسيس كنترول وعلشان اقدر احسن. تعالوا نرجع للجمله بتاعتنا بقى المهمه اللي احنا بنعتبرها فيصل. Organizational leadership and management of quality and safety are critical to effective continuous quality and performance improvement program. يبقى أنا محتاج أفهم كجودجي أهمية دور القيادة وإدارة العمليات في تقليص المخاطر على المرضى وإرساء الجودة داخل المؤسسة مستندا إلى معلومات حقيقية ديتا أناليتيك تعبر عن الواقع الجاري بالمؤسسة لكي نتمكن من تحسين الأداء ونضمن استمرارية الجودة والتطوير في تقديم الخدمة الصحية بما يتناسب مع متطلبات الكاستمر. تعالوا نربط الكلام ده بلدي كده مع بعض. شابتر 1 الليدرشيب لازم يكون موجود علشان يرسي قواعد شابتر 2 اللي هو البيشنت سيفتي، اللي هو بيتخلص من السبيشال كوز فاريشن، ولما تخلص منه اقدر انتبه الى الكومن كوز فاريشن او الكونتينوس كواليتي اند بيرفورمانس امبروفمنت بروجرام،
وأقدر أشتغل عليه، وكل ده بيحدث في إطار الديتا أناليتيك أو الإحصاءات العلمية. هنحاول النهاردة نغطي أهم النقاط اللي موجودة في الأورجانيزيشن ليدرشيب والبرفورمانس امبروفمنت، وده كان نتيجة إنه الدكتور عبد اللطيف العقيفي عمل استفتاء على أهم الشباتر اللي الناس عايزة يعني تتشرح أو تاخد فكرة عامة عنها، فلقينا إن الإحصاءات طلعت اورجانيزيشن ليدرشيب 26% والبرفورمانس امبروفمنت 27%، قريبين جدا من بعض. الديتا اناليتيك تم تغطيتها قبل كده، فعشان كده هنركز على الشابترين دول. هنكمل بقية محاضراتنا اللي جاية عن الاورجانيزيشن ليدرشيب، الخطوط العريضة اللي موجودة في الكيو سوليوشن واهم النقاط اللي المفروض نركز عليها، وبعدين ان شاء الله نحاول نكمل performance improvement بعدها. طيب الاورجانيزيشن ليدرشيب ايه اللي المفروض انا كجودجي اعرفه عن الليدرشيب؟ في نقطتين مهمين جدا لازم نعرفهم. اول حاجه الاورجانيزيشن ليدرشيب ستراكشر اند انتجريشن، والنقطه الثانيه الاكريديشن اند اكسترنال ريكوجنيشن. طيب خلينا ناخد النقطة الأولى Organization Leadership Structure and Integration. فيها 5 نقاط مهمة لازم أعرف يعني إيه Organization Complex System، يعني إيه Leadership Framework والموديل، يعني إيه Culture، إيه هي الاستراتيجيك بلانينج، ويعني إيه Change Management. دي أهم النقاط اللي موجودة داخل Structure and Integration. خلينا نفصل كل نقطة على حدة ونقول عليهم كلمتين. تعالوا نشوف أول نقطة في الستراكشر اند انتجريشن اللي هي الاورجانيزيشنال كومبلكس سيستم. All healthcare organizations are complex systems. complex يعني تداخل أو تفاعل بين عدد كبير من العناصر. تعالوا نشوف المؤسسة الصحية ممكن تكون معقدة قد ايه والحلول المقترحة للتعامل مع السيستم الصعب ده. ده منظر المؤسسة بتاعنا، زي ما انتم شايفين تداخلات وتفاعلات كبيرة داخل المؤسسة، وهذا السيستم يتطلب التكيف والتغيير بشكل كبير ومتواصل. في 2 ابروتش مقترحين علشان اتعامل مع اي complexity in an organization. أول حاجة الكومبلكس أدابتيف سيستم، وهنا بنحاول نقوي القدرة على التغيير والتكيف مع السيستم المعقد ده. يعني لازم أخلق سيستم داخلي دايما يتكيف مع التغيرات المستمرة نتيجة الكومبلكسيتي اللي موجودة في السيستم ده. كل حاجة متشابكة مع بعض، اللابوراتوري متشابك مع الجراح، متشابك مع العمليات، متشابك مع الاي سي يو، متشابك مع التأمين من بره، كل حاجة داخلة في بعضها. والحاجة التانية او الابروتش التاني اللي هو الكونسترين مانجمنت. كونسترين يعني حاجة بتشد او بترجع. يعني ايه بقى؟ يعني بنشتغل على السيستم اللي بيحاول يقاوم التغيير الى الافضل. في ناس مش عايزة تتغير، مستفيدة من السيستم ده، فعشان كده بيحدوا التغيير. يبقى انا لازم اعمل ادابتيشن ولازم اشتغل على الناس اللي بتحارب التغيير. ده بالنسبة للأورجانيزيشن كومبلكس سيستم. بالنسبة للنقطة الثانية اللي هي الليدرشيب فريمورك اند موديلز، في 2 فريمورك بندرسهم في الجودة. أول واحد اسمه دونوبيديان أورجانيزيشن فريمورك. الدونوبيديان هو طبيب وباحث في جامعة ميشيغان بالولايات المتحدة الأمريكية، ولد سنة 1919 وتوفي عام 2000، ويطلق عليه لقب The Founder of Quality Assurance، وناس تانية يقول لك انه The Father of Quality and Safety. الراجل ده عمل ايه؟ الراجل ده عمل فريم ورك بيسمى Structure Process Outcome. Structure يعني ايه؟ انا عندي مؤسسة، مباني، امكانيات، آلات، اجهزة، وكمان عندي structure زي دكتور ونيرس وتكنيشن، والناس دول قاعدين داخل المؤسسة منتظرين البيشنت بيجي، فلما بيطلب خدمة بنتفاعل معاه. عايز يعمل عملية بنعمل له تحاليل، يدخل عمليات، بعدها ياخد علاج، بنتفاعل معاه. تفاعل الاستراكشر مع البيشنت ده اسمه بروسس. بعد ما اخلص البروسس بتاعي اكيد هيبقى فيه نتاج لهذا التفاعل، وده هيكون الاوتكم. يبقى دونوبيديان فكرته البسيطة انه يحط اطار او فريم ورك اسمه structure process outcome، ومن هنا جت الانديكيتورز اللي هي الكاميرات المراقبة اللي على الاستراكشر والكاميرات المراقبة اللي على البروسس وعلى الاوتكم، علشان اشوف الفريم ورك ده كويس وشغال ولا في ديفكتات في الكواليتي والبيشنت سيفتي. ده بالنسبة للفريم ورك الاولاني. في فريم ورك
تاني اسمه بالدريدج بيرفورمانس اكسلنس فريم ورك. مالكوم بالدريدج هو وزير التجارة الأمريكية في سنة 1981 إلى سنة 1987. كان مالكوم بالدريدج أحد المدافعين عن إدارة الجودة كمفتاح لتحقيق الرخاء والاستدامة في الولايات المتحدة الأمريكية. الكونجرس الأمريكي عين جائزة تقديرا لمساهماته بعد وفاته المفاجئة في عام 1987. يبقى اللي بياخد الجائزة دي هي مؤسسة صحية بتلتزم بهذا الفريم وورك. ايه هو الفريم وورك؟ قال لك فيه 7 نقاط مهمين في الفريم وورك ده. 3 نقاط فوق اللي هو الليدرشيب والاستراتيجي والكاستمر، و3 حاجات تحت الورك فورس، الناس اللي بتشتغل تحت، الاوبريشنز اللي بيعملوها، والريزلت بتاعتهم. وان في انتجريشن ما بين الورك فورس والاوبريشن والريزلت من ناحيه، والاستراتيجي والكاستمر والليدرشيب من ناحيه تانية. الانتجريشن ده عباره عن ميجرمنت واناليسيز او الداتا اناليتيك. دول بالنسبه للاثنين فريم وورك اللي بندرسهم. لكن لازم نعرف كمان القوة التأثيرية للقيادة وأهميتها في رسم خارطة الطريق اللي هتحول أداء المؤسسة بجميع مستوياتها من محاولة التحسين فقط إلى محاولة تحقيق التريبل ايم اللي احنا لسه متكلمين عليه من شوية، اللي هو better care, better health and lower cost. وطالما بنتكلم على تأثير القيادة لازم كمان نعرف حاجتين مهمين قوي. أول حاجة، ما هي شخصية الليدر ده اللي هيقود هذا التغيير العظيم، وما هي ممارساته داخل المؤسسة الصحية. ممارسات الليدرشيب مهمة جدا، وأهم الممارسات هنذكرها أسماء فقط لا غير: موديل زاوي، الطريقة اللي يتبعها للوصول إلى خدمة صحية بجودة وسلامة المرضى. انسباير ذا فيجن، دايما القائد يذكر الناس بالرؤية والهدف المطلوب تحقيقه ويظهر ذلك في كل أعماله اليومية. تشالنج ذا بروسيس، دائما بيتحدى الصعوبات، خاصة المشاكل الكبيرة اللي بيوجد فيها صعوبة في التغيير. 4 enable other to act، انه بيسلم صلاحياته للناس التانية عشان يعمل empowerment للناس ويعمل delegation للتاسك، مش كل حاجة عنده هو. واخر حاجة encourage ظهارة التشجيع الدائم والمستمر لكل الناس اللي بتحقق او تساعد في تحقيق الجودة سلامة المرضى، وهذا يصنع فرق كبير مع الموظفين او مع الفرونت لاين ستاف. يبقى هاي امباكت ليدرشيب، الليدرشيب ستايل والليدرشيب براكتس. تعالوا نتكلم على المفهوم الثالث في الاستراكشر اند انتجريشن. الكالتشر او ثقافة المؤسسة من اهم الحاجات اللي في الاستراكشر بتاعة الاورجانيزيشن. ثقافة المؤسسة يعني ايه؟ ثقافة المؤسسة، ثقافة المؤسسة هي مجموعة الاشياء المعنوية المشتركة بين البشر اللي بتجمعهم مؤسسة واحدة، زي السلوك، القيم، الأهداف والممارسات اللي بتتم داخل المؤسسة. التعبير الرائع للثقافة هو اللزق الاجتماعي، سوشيال جلو، اللي بيجمع مجموعة من البشر ببعضهم البعض، زي القبيلة أو العائلة. طيب ده بالنسبة للتعريف. الكالتشر بيبقى له إليمنت. إيه هي عناصر الكالتشر؟ عناصر الكالتشر بتبقى فيه المفاهيم الآتية. أول حاجة إن لازم يكون عندي value and norm. value زي إيه؟ زي compassion, excellence, integrity, collaboration, innovation. لازم يكون عندي رموز symbols خاصة بالمؤسسة بتاعتها بتحدد ملامحها. كمان لازم يكون عندي لغة خاصة احنا بنتكلم بيها، slogans، شعارات، عندي براند، علامة تجارية خاصة بي أنا. كمان من عناصر الكالتشر طقوس والاحتفالات، السيرمونيز، القصص والأساطير. احنا عملنا وعالجنا وفي سنة 2018 و2019 ونبدأ نحكي بقى عن نفسنا. وكمان لازم يكون عندي هيروز، دكاترة أو ناس عملوا تغييرات كبيرة ولهم أثر وقوة في المؤسسة الصحية أو حتى خارجها. يبقى احنا قلنا في الكالتشر الديفينيشن، وقلنا الاليمنت اوف كالتشر. ازاي اعمل اسسمنت للاورجانيزيشن كالتشر؟ لازم اقيم الكالتشر بتاعتي، فبقيمها عن طريق سيرفي
وفي عندنا سيرفيز جاهزة منظمات كتيرة اشتغلت فيها زي ال EHRQ اللي عملت Patient Safety Survey. ممكن تقيم ثقافة المؤسسة من خلال مجموعة الأسئلة الآتية: هل القادة منتبهين ومهتمين بالقضايا المتعلقة بالجودة وسلامة المرضى ولا لا؟ هل طاقات المؤسسة المالية موجهة إلى قضايا الجودة وسلامة المرضى ولا لا؟ ما هي مدى معرفة الاستاف ومهاراته وسلوكه تجاه الجودة وسلامة المرضى وتحسين الأداء؟ هل الاستاف بيناقش قضايا الجودة وسلامة المرضى في اجتماعاتهم ولا لا؟ هل في مؤشر دايم بيقيس ويقيم ثقافة المؤسسة فيما يخص الجودة وسلامة المرضى؟ بالطريقة دي أو بنوعية الأسئلة دي أقدر أعمل assessment للكالتشر بتاعي. كمان في الأورجانيزيشن كالتشر لازم نعرف مدى تأثير الليدرشيب على الكالتشر، وازاي القيادة تقدر انها تغير ثقافة المؤسسة. في حاجات معينة الليدرز لازم يعملوها ويظهروها. اول حاجة انه يعمل فيجوال سبورت وكواليتي اند سيفتي، لازم الجهود بتاعته تكون متشافة، الناس كلها حساها. كمان بيعمل allocation for adequate resources، بيوفر كل الامكانيات علشان يدعم قضية الجودة وسلامة المرضى ويحاول يغير الكالتشر. pay attention to elements of culture، لازم ياخد باله من النورم وياخد باله من الرموز وياخد باله من اللغة والسلوغانز والحاجات دي انها مؤثرة في البشر. الحاجة الرابعة انه لازم القائد ده يكون persistent effort to change culture. العملية دي بتاخد وقت، الناس بتقاوم، ممكن تاخد لها 3 سنين 5 سنين 10 سنين، فما يقاسي من ان هو يقعد يحاول يزن على الناس بشكل او باخر عشان خاطر نبدأ نحاول نتغير. كمان القائد لازم يدعم قضية الجاست كالتشر، ودي من القضايا المهمة جدا، انه لازم انا اشيل الخوف من الناس انها خايفة تدفع فلوس او تتحاسب او تخش في انفستيجيشن عشان خاطر الناس بتشتكيها من الاخطاء الطبية الواقعة. فانا بحط في جاست كالتشر انك انت راجل تستطيع انك انت تعمل انت عايزه طالما انك انت سلوكك كويس، وطالما انك انت بتمشي مع البوليسي والبروسيدر وماشي على مادة علمية. حتى لو غلطت انا بقول the air is human، انت ما عليكش حاجة، لانه احنا بنخطئ كلنا، ما فيهاش حاجه. اما الريكليس بيهيفير انا ما بسمحش بيه في المؤسسه. ده مفهوم بسرعه كده عن الجاست كلتشر. واخر نقطه فوكس اون بيشنت سيفتي كلتشر، وده اكيد اتشرح في قسم البيشنت سيفتي. هذا ما يخص الاورجانيزيشن كلتشر. اتكلمنا بسرعه عن الديفينيشن، الاليمنت اوف كلتشر، assessing the organization culture، والليدرشيب اند كلتشر تشينج. تعالوا نتكلم على النقطة الرابعة في الاستراكشر اند انتجريشن اللي هو الاستراتيجيك بلاننج. الاستراتيجيك بلاننج بسرعة كده، لانه طبعا احنا مش هنعرف نغطي كل حاجة بعمق، لكن هنقول في كل نقطة اهم الخطوات الموجودة فيها. اول نقطة في الاستراتيجيك بلاننج لازم نفهمها انه في اختلاف ما بين جانت وبين الكيو سوليوشن في الخطوات بتاعتها. يعني جانت براون شرحة انه اول حاجة او اول خطوة بنبدأ بيها هو الاكسترنال اناليسيس، وبعدين الانترنال اناليسيس، وبعدين بعد كده بنحدد الجولز بتاعتنا، وبقية الخطوات زي ما هي. لكن كيو سوليوشن بدأ ب define and formulate goals اللي هو الميشن والفيجن والفاليو اول حاجة. بعدين بنعمل external analysis اللي بيبقى في دراسة للإطار الخارجي للمؤسسة أو اللي حوالين المؤسسة، زي العوائق اللي ممكن تعوقها، الانفايرومنت، التايبس اوف population، الريجوليشنز، الاكريديتيشن، وكمان الكومبيتيتورز او المنافسين. كل دي حاجات في البيئة الخارجية. بعدين بعمل دراسة للبيئة الداخلية بتاعتي، بشوف الريسورسز، الكابابيليتيز، والكومبتنسز او الكفاءات الموجودة عندي. النقطة الرابعة identify actions needed to achieve goals. بناء على ما سبق من التعريف بالمهام والرؤية والقيم ومعرفة البيئة الخارجية والداخلية، بنضع الأهداف الاستراتيجية اللي هتنفع المؤسسة لكي تتحدى وتصمد في وجه التغيرات الجذرية في الخدمات الصحية. النقطة الخامسة engage key stakeholder to develop and implement plan. أنا حطيت البلان بتاعتي خلاص، فلازم أخلي الستوك هولدرز يشاركوا في وضع وتطبيق الأكشن بلان. مين الستوك هولدرز؟ الجافرنج بورد، السينيور ليدرز، الفيزيشن، الستاف،
even patient and families. واخر حاجه evaluate effectiveness of strategy and modify as needed. بعد التطبيق لابد من مراقبه وتقييم الخطه الاستراتيجيه والتاكد من انها حققت اهدافها المرجوه. ده بالنسبه للاستراتيجيك بلاننج. تعالوا نتكلم على المفهوم الخامس اللي هو التشينج مانجمنت. انا عشان اغير الكالتشر لازم اغير الناس، لازم اغير فكرهم. طب هو جاي لي بمعتقد معين، المعتقد ده انا هتصرف فيه ازاي؟ فالعلماء بعد الدراسة النفسية والمعنوية للبشر والضغوطات اللي بيتحطوا فيها في المؤسسة طلعوا لنا بتشينج موديلز علماء عملوها علشان يعملوا عملية التغيير من فكر إلى فكر آخر بطريقة علمية. دول أسماء العلماء اللي اشتغلوا فيها. طبعا احنا مش هنقولهم كلهم، لكن هنقول أسهل طريقة فيهم اللي هو اللوينز تشينج موديل. اللوينز تشينج موديل بيشتغل على حاجة اسمها الستيتس كو. يعني ايه ستيتس كو؟ ستيتس كو يعني المعتقد اللي انت عليه. ايه هي أفكارك، مخاوفك، عاداتك، بتحب ايه، بتكره ايه. كل الحاجات اللي جواك دي حاجات يونيك، مش موجودة عند أي حد تاني. كل بشر يونيك بنفسه. فأنت جايب المنتال موديل بتاعك، أكيد المنتال موديل بتاعك ده هيكون مؤثر على الأورجانيزيشن. طب أنا عايزك تعمل حاجة تانية، فنعمل لك إيه؟ نحاول نسيح معتقدك ده. لو أنت معتقد ده عبارة عن قالب مثلا آيس في شكل مربع، انا واحده واحده اقعد اكسر فيه كده واسيحه كده، اعمل له ديفريز لغايه لما احس انك انت ممكن تقبل كلامي وتبدا تغير الاتيتيود بتاعك او فكرك، فبقيت ميه. احط فيك العادات الجديده والمؤثرات واعمل لك تيتشنج وليرنينج وحاجات من كده، وبعد كده لما احس انك انت تمام بعمل ريفريز على الشكل الجديد، انك انت اصبحت راجل مختلف عن ما كنت دخلت عندي في المؤسسه. ده الفكر العام اللي قايم عليه التشينج موديلز، على اختلافهم لكن كل واحد بيتبع طرق مختلفة، لكن ده الكونسبت العام. غير التشينج موديلز كمان بندرس الليدنج تشينج. هو مين اللي هيقود التغيير ده؟ قيادة التغيير تحتاج إلى قائد عنده شغف بالجودة وعنده فكر البارادايم شيفت أو التغيير الفكري للأفضل. وهذا هو نوعية القائد اللي تقدر تحول مؤسسة عادية قائمة على ناس مؤدين للعمل فقط كل واحد وخبرته إلى مؤسسة تتجه بالتغيير بتاعها ناحية التكيف مع المتغيرات الجذرية للمؤسسات الصحية، والتي تعتبر من أصعب وأعقد المنظومات الخدمية كما تم الذكر قبل كده، اللي هو التحويل من التراديشنال موديل إلى الكومبلكس أدابتيف سيستم. الحكاية دي علشان أعملها لازم يكون عندي قيادة كبيرة. القيادة أو القائد عليه 70 ل 90% من تحقيق الترانسفورميشن ده أو التشينج ده. لو القيادة مش مدعمة الناس مش هتغير. و10 ل 30% فقط هو تأثير الإدارة أو المانجمنت. إدارة ومانجمنت اللي هم الناس السينيور، مش القيادة من فوق اللي هو الجوفرننج بودي. السينيور ليدرز ممكن يحدثوا تغيير لكنه مش بالقدر الكافي زي ما هو موجود في تدعيم الليدر. طب انا عندي قائد دلوقتي ناوي انه يغير، طب انا هعمل ايه بقى تاني؟ لازم اعمل بلاننج للتشينج ده، احط خطة. الخطة عبارة عن اول حاجة اعمل assessment of readiness for change. يبقى لازم اول حاجة اعمل تقييم لمدى استعداد المؤسسة للتغيير، لان التغيير مكلف. تاني حاجة ان لازم ارسخ بعض الكونسبتات المهمة في التغيير داخل المؤسسة قبل ما ابدأ اغير. زي ايه؟ زي eliminate the waste, improve the workflow, optimize inventory, manage the item, manage the time, manage variation, change the work of environment. الكلام ده كله مفاهيم لازم توصل للناس عشان يبدأوا يغيروا. إذا التغيير ده بدأ هستطيع اني استخدم ولأول مرة انظمة التحسين المشهورة او الابروتشز اللي احنا عارفينها في شابتر 3 اللي هي البي دي سي اي او البي دي اس اي، البلان دو تشيك اكت او البلان دو ستادي اكت، وكمان معانا اللين والسكس سيجما. اخر حاجة معانا في التشينج مانجمنت اللي هو ريزيستنس تو تشينج. من الطبيعي جدا ان كل البشر بتخاف من التغيير، وده لانهم بيخرجوا من نطاق خبرتهم الى نطاق اقل خبرة، او لانهم بيحسوا ان خبرتهم هي الاعلى والافضل. فانا لازم اتعامل مع حكاية الخوف دي. كمان لازم يكون عندي استراتيجية اتبعها مع الناس اللي مش ناوية تتغير. يعني هم
شغلتهم ان هم يعملوا resistance بس. people who are not willing to make that change. كمان لازم تكون عندي استراتيجية جاهزة للناس اللي عندها استعداد للتغيير بس مش هتعرف تتعامل مع التغييرات الجديدة دي. ده محتاج بقى تعليم ومحتاج تسهيل وناخده على قد عقله ونسهل له الأمور، زي الناس اللي كانت بتتعامل بالكتابة وفجأة بقول له تعامل مع فايل إلكتروني مثلا. هذا ما يخص التشينج مانجمنت. قلنا في 4 نقاط مهمين: التشينج مودلز، الليدنج تشينج، البلاننج اند مانجنج تشينج، والريزيستنس تو تشينج. كده يبقى احنا خلصنا اول جزء في الاورجانيزيشن ليدرشيب اللي هو الاورجانيزيشنال ليدرشيب ستراكشر اند انتجريشن. قلنا في 5 نقاط: اورجانيزيشن كومبلكس سيستم، ليدرشيب فريمورك اند موديل، الكالتشر، الاستراتيجيك بلاننج، والتشينج مانجمنت. دلوقتي هنبدا نتكلم على المحور الثاني في الليدرشيب اللي هو الاكريديتيشن اند اكسترنال ريكوجنيشن. هنعلق على 5 نقاط مهمة في الاكريديتيشن. أول حاجة الديفينيشن، تاني حاجة الاكريديتيشن تيرمز اند كونسبتس، الفاليو اوف اكريديتيشن، الاكريديتيشن ايجنسيز، واخر حاجة الاورجانيزيشن ابروتش تو كونتينوس سيرفي ريدنس. بالنسبة للديفينيشن بتاع الاكريديتيشن عبارة عن مؤسسات مانحة للاعتماد. دي بتبقى مؤسسات ربحية بتاخد فلوس مقابل تقييم المنشأة الصحية حسب معاييرها. الاكريديتيشن اورجانيزيشن بتبقى عندها ستاندردز او معايير، وهي بتقيس مدى الكومبلاي بتاع المؤسسه دي على الستاندرد بتاعه الاكريديتيشن. عاده الاكريديتيشن بيبقى بطلب من المؤسسه وليست اجباريه، لكن هنعرف قدام انه مهم جدا لاي مؤسسه انها تاخد شهاده الاعتماد دي والا هتخرج بره المنافسه. عشان كده معظم المؤسسات بتجري دلوقتي على الاكريديتيشن اورجانيزيشنز وبتدفع مبالغ طائله في مقابل الحصول على الشهاده. تعالوا نتعرف على شويه مصطلحات هتسمعها وانت بتتعامل مع الاكريديتيشن. أول مصطلح الستاندرد. يعني ستاندرد؟ ستاندرد is a best practice based on evidence for practice, expert opinion, consensus or research. الستاندرد ده بيبقى موجود مع الشركة اللي هي بتقدم الاكريديتيشن زي GCI زي سباحي، عندهم ستاندرد ممكن ان احنا نلتزم بيها. طيب بعد الستاندرد لازم تعرف حاجة اسمها compliance اللي هو الالتزام والإذعان لمتطلبات الستاندرد بتاعة المؤسسة صاحب الاعتماد. يبقى أنا لازم أعمل comply مع الستاندرد بتاعتها. تالت حاجة الابليكيشن، طلب الحصول على شهادة الاعتماد من قبل المؤسسة المانحة، وده بيبقى اونلاين. بس قبل ما تقدم لازم تعرف الكوست ايه اللي انت هتدفعه، لانه الناس دي مش بتيجي ببلاش، ده بياخدوا فلوس كبيرة جدا. عشان كده الافضل اني ما اقدمش الا لما اكون جاهز ومستعد وكومبلاي مع الستاندرد بتاعت المؤسسة اللي اخترتها علشان تعتمدني. النقطة الخامسة ريفيو سايكل. بعد لما التقييم خلص واخدت الشهادة، مش دي النهاية، دي البداية فقط. المنظمة اللي ادتني الاكريديتيشن دي بتيجي تاني علشان تشيك عليا، والفترة الزمنية دي بيكون ما بين 2 و3 سنين حسب نظام كل مؤسسة. النقطة السادسة سيرفي ديوريشن. لازم اعرف المدة اللي هيقعدوها عندي للتقييم، وده بيبقى حسب حجم المؤسسة، عدد السيرفيرز اللي بعتها المؤسسة، وانواع الخدمات اللي المؤسسة الطبية نفسها بتقدمها. الكونسبت السابع البرفورمانس ميجرز. اذا عندي ستاندرد يبقى لازم المؤسسه بتاعتي تحط كاميرات مراقبه. ايه هي كاميرات المراقبه؟ اللي هي مؤشرات الاداء او بنسميها البرفورمانس ميجر، اللي هتبين اذا كانت الناس بتكمبلاي مع الستاندرد ولا لا. النقطه من 8 ل 11 ناخدهم مع بعض لانهم بيتكلموا على السيرفي تيم. مين هم السيرفي تيم وهيجوا يعملوا ايه؟ الناس دي بتيجي تراقب وتلاحظ وتسأل، وبعدين تكتب ملخص عن تقييم المؤسسة ومدى التزامها بالستاندرد اللي بنسميه اون سايت سيرفيز. بيشوف اللي مكتوب في السياسة وبيحقق الستاندرد ولا لا، وبيشوف الناس بتطبق السياسة على أرض الواقع ولا لا. في 3 طرق بيستخدموها السيرفيز. أول حاجة بيشوف ملفات المرضى، تاني حاجة بيسأل الناس على الإجراءات اللي بتتعمل شفوي، وتالت حاجة بيسأل على إجراءات معينة، وده اللي بنسميه التريسرز، وهنتكلم عليه كمان شوية. طيب
السيرفيز عرفناهم، عملوا اوبزرفيشن وسمري، بعد كده خدوا قرار accreditation decision، بعدين في النهاية بيعملوا حاجة اسمها finding and deficiency. بناء على التقييم ده بيتم قرار الاعتماد من عدمه. إذا أخذنا الاعتماد لازم نحل الملاحظات اللي هي الفايندنج والديفيشنسي اللي موجودة، وإذا فشلنا في الاعتماد برضو لازم أعالج الأخطاء وأدخل التجربة تاني. يبقى لازم اتعامل مع الفايندنج والديفيشنسي في التقرير سواء بالنجاح او بالرسوب. الكونسبت رقم 12 الانترا سايكل ريكويرمنتس. بعد لما الاكريديتيشن جالي وخلصنا الزياره بيبقى في ريكويرمنتس لازم اعملها ما بين الزياره والزياره اللي جايه اللي هي ما بين 2 و3 سنين. ايه هم الريكويرمنت دول؟ اول حاجه البريودك سيلف اسسمنت، يعني اعمل اسسمنت لنفسي واقدم النتيجه والتقرير للاكريديتيشن اورجانيزيشن اللي انا واخد منها الاكريديتيشن عشان ده يكون اثبات للكومبلاينس. والحاجه الثانيه احيانا الاكريديتيشن اورجانيزيشن بتطلب من المؤسسه انها تطلع تقرير مجتمعي، يعني تحطه في القنوات المجتمعية اللي هو بنسميه البابليك ريبورتنج. والكونسبت رقم 13 والاخير الديمينج ستيتس. يعني ايه ديمينج ستيتس؟ السي ام اس السنتر فور ميديكير اند ميديكيد سيرفيس اللي هو شركة التأمين الأكبر في الولايات المتحدة بتفرض على الاورجانيزيشنز اللي بتقدم خدمات صحية انها تعمل حاجة اسمها كونديشن اوف بارتيسيبيشن. بمعنى ايه؟ بمعنى ان انا مش هدفع لك فلوس مقابل الخدمة اللي انت بتقدمها للناس الا لما تحقق لي الكونديشن اوف بارتيسيبيشن. ايه هو الكونديشن اوف بارتيسيبيشن؟ دي عبارة عن شروط وستاندردز وحاجات من هذا القبيل. يبقى برضو في عملية اجبار على ان هم يلتزموا بالعديد من الستاندردز اللي موجودة في الاكريديتيشن. وعلى فكرة اللي بياخد GCI بيعتبر محقق الكونديشن اوف بارتيسيبيشن في امريكا، لان السي ام اس معترفة بالستاندرد بتاعت GCI as a condition of participation. دي بالنسبة للكونسبتات اللي المفروض نعرفها عن الاكريديتيشن. تعالوا نتكلم على النقطة الثالثة وهي الفاليو بتاع الاكريديتيشن. external credibility يعني ايه؟ ده بيديني سمعة ومصداقية في تقديم الخدمة، وده بيزود الطلب على المؤسسة من قبل شركات التأمين اللي بتبحث عن أفضل المؤسسات الصحية علشان الشركات تتعاقد معها. ثانيا improved quality. دخول الاكريديتيشن هيجبرني على تحسين مستوى الجودة في الخدمة المقدمة. ثالثا organization learning، بترفع المستوى العلمي للمؤسسة وجميع العاملين فيها. رابعا staff effectiveness، بيبقى عندي staff قوي جدا وفعال في تقديم الخدمة الصحية والاوتكم بتاعه بيكون ممتاز. واخر حاجة اني لو بقدم خدمة صحية متميزة وبها جودة وبحرص على سلامة المريض، هذا سيوفر الكثير من المال على مدار السنين وبنسميه strategic planning reduce cost. النقطة الرابعة في الاكريديتيشن ايجنسيز. تعالوا نستعرض مع بعض اشهر المؤسسات المانحة لاعتماد المنشآت الصحية. اول واحدة طبعا السي ام اس، ودي بتشتغل على كل المنشآت الصحية، بمعنى انها بتقيم المؤسسة من اولها الى اخرها. المؤسسة التانية اللي معانا وكلنا عارفينها The Joint Commission، وبرضو المؤسسة دي بتشتغل على كل المنشأة الصحية. في عندنا بقى اكريديتيشن بالتخصص زي مثلا National Committee for Quality Assurance اللي بتقدم الاكريديتيشن في مجالات اكثر تخصصا. احنا قلنا CMS والجوينت بياخد المؤسسة كلها، سباحي بياخد المؤسسة كلها، لا دي متخصصة شوية، يعني بتدي اكريديتيشن للكيس مانجمنت، للديزيز مانجمنت، للهيلث بلان، لليوتيلايزيشن مانجمنت بالتخصص وكلها بفلوس. المؤسسة اللي بعديها الماجنت، والماجنت ده بتقدمها الامريكان نيرس كريدنشيلينج سنتر، ودي بتمنح الاكريديتيشن بالتخصص على اداء التمريض. كمان عندنا الكاب او كوليدج اوف امريكان باثولوجيستس، ودي من المؤسسات المتخصصة في منح الاعتماد للمختبرات فقط لا غير. اخر مؤسسة معانا اللي هي الكوميشن اوف اوفيس لابوراتوري اكريديتيشن، ودي برضو من المؤسسات الاكريديتيشن المتخصصة في منح الاعتماد للمختبرات زي الكاب. دي بالنسبة لأشهر الاكريديتيشن ايجنسيز اللي موجودة عالميا. على مستوى الوطن العربي طبعا عندنا في المملكة العربية السعودية السعودي سنتر بورد فور اكريديتيشن اوف هيلث كير انستتيوشن سباحي. المنظمة دي بتمنح الاكريديتيشن لكل المؤسسات الصحية على مستوى المملكة العربية السعودية، سواء كان على المستوى الخاص أو على المستوى الحكومي. النقطة الأخيرة نعلق عليها في الأكريديتيشن اللي هي الأورجانيزيشن أبروتش تو كونتينوس سيرفي ريدينس،
ومعانا الطريقة الرئيسية اللي معظم الناس بتستخدمها الجاست ان تايم ريدنس، ودي طريقة صعبة شوية لانه بنجهز حاجتنا قبل ما الاكريديتيشن يجي بشهرين 3، فبيضع على كاهل المؤسسة العديد من المشاكل زي الاديشنال ريسورسز، الاكسترا ستاف، الاكسترا تايم، اكسترا ماني علشان اميت ذا ستاندرد ان تايم. وبعد لما الزيارة تنتهي والنتيجة تطلع الناس بتكون مرهقة جدا وحتى بينسوا اللي عملوه، ومع الوقت يرجعوا للنظام القديم. ما هو لسه قدامهم بقى 2 على ما الاكريديتيشن يجي تاني، ومحدش بيجي لهم في الوقت ده. وعشان كده منظمات الاكريديتيشن ومنها سباحي عملت حاجتين للتغلب على النقطة دي. اول حاجه السيلف اسسمنت، انها بتطلب من المؤسسه اللي خدت الاكريديتيشن او الاعتماد انها توري للاكريديتيشن اللي هو سباهي انها ملتزمه بالستاندرد. فبيقولوا ان هم هيعملوا سيلف اسسمنت في منتصف المسافه، يعني هو بيجي كل 2 يبقى عند السنه الاولى او اخر السنه الاولى بنبدا نعمل حاجه اسمها سيلف اسسمنت، اثباتات بتقول ان احنا كومبلاي مع الستاندرد بتاع سباحي. والحاجة التانية اللي عملوها unannounced visit، انه خلاص انت خدت accreditation، انا ممكن اعمل زيارة سرية في اي وقت مش هقولك، وهشوفك انت بتكمبلاي ولا لا. ايه الغرض من الاتنين ابروتش دول؟ التأكد من المحافظة على التغيير والتحسين اللي تم في الزيارة الاولانية. دي اول طريقة. الطريقة التانية الكونتينوس ريدنس. الكونتينوس ريدنس المؤسسة نفسها بتحضر للزيارة القادمة من أول لما أخدوا الاعتماد، وبتصلح كل اللي جه في التقرير، وده هيوفر فلوس كبيرة جدا على المؤسسة، زي الموك سيرفي، إن أنا بجيب واحد خبير إكسترا يحضرني ويقول لي اعملوا 1 و2 و3، أو الإكسترا صف أو الإكسترا تايم. والحاجة التانية انها بتعمل sustained للcompliance with professional standards، ان طول الوقت انا ملتزم بالستاندرز دي، وبالتالي انا بقدم خدمة صحية ممتازة فيها جودة وفيها سلامة مرضى. تعالوا نعمل فوكس على الكونتينوس ريدنس سيرفي دي، لان فيها مشاكل. الموضوع ما هو السهل. علشان اعمل كونتينوس سيرفي ريدنس لازم المؤسسة تعمل حاجات معينة. اول حاجه الليدرشيب كوميتمنت، دعم القاده لعمليه الكونتينوس ريدنس من اهم العوامل لنجاح جاهزيه المؤسسه الاكريديتيشن. واصبح هنا دور الجودجي او الكواليتي بروفيشنال مهم جدا عشان يحول الالتزام بتاع القاده دول الى اكشن على ارض الواقع. النقطه الثانيه المهمه اللي لازم احققها المانجمنت اكاونتابيلتي، مدى توافق البوليسي والبروسيدرز بالستاندرد بتاعه الاكريديتيشن، ومدى توافق اداء الاستاف مع البوليسي والبروسيدر. النقطة الثالثة سيرفي ريدنس اوفرسايت، لازم يكون في اشراف عام على السيرفي، وده بيبقى واقع تحت اشراف الجودجي او الهيلث كير بروفيشنال. النقطة الرابعة ريكوايرمنت اوفرسايت، تجهيز كل ما يحتاجه السيرفيرز اثناء الزيارة من ملفات ووثائق علشان اثبت الكومبلاينس بتاعي. النقطة اللي بعديها الاورجانيزيشن اسسمنت. اساس نجاح الكونتينوس ريدنس ان المؤسسة تعمل لنفسها تقييم عند نصف المدة للوقوف على مستوى المؤسسة من حيث الكومبلاينس. طيب هتعمل التقييم ده ازاي؟ هنستخدم 3 حاجات، التشيك ليست والورك بلانز والتريسرز، الحاجات اللي بيستخدمها اصلا السيرفير لما بيجي لي. تشيك ليست ان انا بعمل دبل تشيك على الستاندرز بتاعتي وهل الناس بتعمل كومبلاي عليها ولا لا. بشوف الورك بلانز اللي شغالة على ارض الواقع. والحاجة الثالثة التريسرز، اني بنزل ورا الناس، يعني حد سبيسيفيك واساله على الكومبلاينس، دي بنسميها الانديفيدوال تريسر. والنوع الثاني سيستميك تريسر، ان انا ببص على الفايلات بتاعتي والسيستم بتاعي كومبلاي ولا لا. او الفوكس تريسر، ان انا ببص ناحيه الكومبلاي لحاجات معينه مهمه جدا زي الاي اس ار، الاسينشال سيفتي ريكويرمنتس انديكيتورز اللي موجوده في سباحي. والنقطه الاخيره ان لازم يكون عندي ستاف اديوكيشن، انا بعلم كل الناس اللي موجوده في المنظمه انهم يبقوا كونتينوس ريدي، باني اعلمهم كل الكونسبتات بتاعه الاكريديتيشن والاسئله اللي ممكن يسالوها. الكلام ده بيبقى على مستوى الليدرشيب، على مستوى المانجر، وعلى مستوى الفرونت لاين ستاف. ده بالنسبه لي النقاط المهمة اللي ممكن نعلق عليها في الاكريديتيشن. كانت معنا الديفينيشن، الاكريديتيشن تيرمز اند كونسبتس، الفاليو اوف اكريديتيشن، الاكريديتيشن ايجنسي، والاورجانيزيشن ابروتش تو كونتينوس سيرفي ريدنس. كده عملنا ريفيو بسرعة على الشابتر بتاع الليدرشيب، وعرفنا أهمية دور الليدرشيب. دلوقتي الليدرشيب ده شغلته الرئيسية إن هو يأمن المريض، patient safety. ازاي؟ بان احنا نشيل السبيشال كوز فاريشن،
وبعد ما اشيل السبيشال كوز فاريشن نبدا نعمل عمليه التحسين، هدخل برنامج البرفورمانس امبروفمنت، والكلام ده كله بيتم في حدود ونطاق الديتا اناليتيك او على بيزك علمي قايم على ارقام. في الوقت الباقي هنعلق على اهم النقاط اللي لازم يعرفها الجودجي او السي بي اتش كيو اللي موجوده في شابتر 3 او البرفورمانس اند بروسيس امبروفمنت. عندنا 7 نقاط مهمين جدا. اول نقطه الكواليتي بايونير، لازم نعرف من هم رواد علم الجوده ومساهماتهم في تحسين الاداء. تاني نقطة الأورجانيزيشن استراتيجي اند بيرفورمانس امبروفمنت، ما هي استراتيجية المؤسسة في التحسين. النقطة الثالثة ستراكشر فور بيرفورمانس اند بروسيس امبروفمنت، ما هي الأسس التي سيقوم عليها التحسين. النقطة الرابعة بيرفورمانس امبروفمنت اند بروسيس ابروتشز، ما هو النهج الذي ستتبعه المؤسسة لتحسين الأداء. النقطة الخامسة performance monitoring and evaluation، كيفية مراقبة وتقييم عملية تحسين الأداء. النقطة السادسة performance improvement tools، ودي مش هنعلق عليها كتير لكن هتيجي tools في سياق كلامنا. واخر نقطة التيم وورك او نبذة عن فريق العمل وكيفية ادارته اللي بنسميه الانتر ديسيبلينري تيمز. تعالوا ناخد اول نقطة في البرفورمانس امبروفمنت وهو الكواليتي بايونيرز. مين هم الرواد بتوع الكواليتي؟ اول واحد والتر شيهارد، كان يعمل مهندس في مصلحة تليفونات بامريكا، وهو اللي اخترع البي دي سي اي او سمى البي دي سي اي الشيهارد سايكل او السايكل باسمه، يعني بلان دو تشيك اكت، ودي احد الابروتشز اللي بنستعملها في الامبروفمنت. مش بس كده، الراجل ده كمان اخترع أداة مهمة جدا اسمها Statistical Quality Control. قال لك إنه يمكن تحقيق الكواليتي كنترول عن طريق الكنترول على البروسيس والاوتكم، ودراسته كانت العمود الفقري للستاتيستيكال بروسيس كنترول، وذلك باختراعه لأداة علمية قوية جدا اسمها الكنترول شارت. الكنترول شارت تعتبر أداة إحصائية بترصد الأحداث عبر وقت معين، ديتا اوفر تايم. يعني أنت لو حبيت تصنف الجراف ده اللي هو الكنترول شارت زي ما احنا شايفينه كده، هنصنفه ان هو لاين جراف بيرصد الداتا اوفر تايم، وبعدين بيشوف طبيعه الداتا دي ماشيه طبيعيه ولا سلوكها مش طبيعي. لو سلوكها مش طبيعي يبقى ده اسمه سبيشال كوز فاريشن زي ما احنا اتكلمنا قبل كده، وده لازم ننهيه او ننتهي منه او نعمل له اليمينيشن، وده اللي موجود في البيشنت سيفتي. وبعدين لما البروسيس يبقى ستيبل بعد ما نشيل سبيشال كوز فاريشن بيفضل الكومن كوز فاريشن، وده هنبدا نشتغل عليه في البرفورمانس امبروفمنت او عمليات التحسين البسيطه الصغيره. يبقى والتر شيهارت عمل 3 حاجات مهمين. عمل البي دي سي سايكل، بدأ عملية الاستاتستيكال كواليتي كنترول او اس كيو سي، وهو اللي اخترع الكنترول شارت. جه بعديه العالم ادوارد ديمينج، ويعتبر ادوارد ديمينج من الناس اللي عملت احياء لشغل والتر شيهارت، بانه عمل نفس حكايه البي دي سي اي بس هو غير فيها شويه. قال لك احنا نعملها بي دي اس اي وسماها ديمينج سايكل. البي دي اس اي اختصر لي بلان دو ستادي اكت. الحاجة التانية انه برضو اشتغل على الستاتستيكال كواليتي كنترول، بس عمل لها سيلكشن، يعني خد الستاتستيكال بروسيس كنترول فقط واشتغل عليه. وطبعا بيستخدم في العمل ده الكنترول شارت، وعمل بيه نتائج ممتازة في الاورجانيزيشنز اللي اشتغل فيها. ديمينج له كمان مفهوم جديد او ثيوري هو اللي عملها، اللي هو الثيوري بتاعت 85-15. النظريه دي بتقول ان 85% من البروبلمز ار سيستمز اور بروسيس ريليتد، و15% related to individual. طبعا ده غير نظريه ال 80-20 بتاعت باريتو. باريتو قال ايه؟ قال 80% من المصايب بسبب 20% من المشكلات. وعشان كده بنستخدم الباريتو في تحديد أولويات التحسين، يعني نشتغل على 20% دول اللي بنسميهم الفيتال فيو، 80% من المصايب هتتحل. العالم الثالث اللي معانا اللي هو جوزيف جوران. جوران عمل حاجة مميزة جدا اسمها جوران بيولوجي. قال لك الجودة دي عبارة عن 3 حاجات: كواليتي بلاننج، كواليتي امبروفمنت، وكواليتي كنترول. الكواليتي بلاننج ان انا اخطط ان انا اعمل كواليتي اشتغل بيها كويس، واحط لها كل الريسورسز المطلوبه
علشان خاطر ابدا اطبقها في المؤسسه بتاعتي، وبعدين اعمل امبروفمنت للوضع القائم اللي انا فيه، وبعد الامبروفمنت اعمل مونيتورنج وايفالويشن عن طريق الكواليتي كنترول عشان اسستين ذا جين او الحاجات اللي انا حسنتها امسك فيها. لكن هو برضو بص في الجورانتولوجي على الناحيه الفاينانشال. لو قال لك من الناحيه الفاينانشال فيو، من ناحيه الفلوس او الدولارات، هنقول ان الكواليتي بلاننج هو عباره عن البادجيتنج. يعني انا هرصد قد ايه من الفلوس علشان خاطر اشتغل على البلاننج ده، لازم اعمل الوكيشن للريسورسز عشان ابدا احسن. بعد كده هعمل كواليتي امبروفمنت. لو انا عملت كواليتي امبروفمنت من المتوقع ان يحصل فيه كوست ريدكشن، لانه وجود الكواليتي هيقلل لي الكثير من الكوست. والنقطه الثالثه قال لك ان الكواليتي كنترول هي الكوست كنترول. يبقى دي الجيران تريولوجي، سواء كانت على صعيد الكواليتي او كان على صعيد الفاينانشال فيو. اخر عالم هنتكلم عليه النهارده، وفي ناس كتيره موجوده بس احنا اخترنا مجموعه مهمه، كاورو إيشيكاوا. الراجل ده راجل ياباني، واخترع أداة مهمة جدا اسمها الفيش بون دايجرام أو الكوز أند إفكت دايجرام، وكمان بيسموها باسمه، يعني يقول لك إيشيكاوا دايجرام. دي أداة بتحلل الجذور التي أدت إلى وقوع المشكلة، اللي بنسميها ذا إفكت. يعني المشكلة موجودة قدامنا هنا على راس السمكة، زي ما احنا شايفين الرسمة رسمة سمكة، وبعدين عندنا العمود الفقري للسمكة. العمود الأصلي ده بيطلع منه فروع أو أسباب رئيسية للمشكلة اللي حصلت دي، وبعدين الفروع دي أقدر أطلع منها another causes زي ما أنا عايز، حسب الكوزز همشي وراها لغاية لما أجيب آخرها اللي هو الروت كوز. التولز دي بنستخدمها في الروت كوز اناليسيس علشان اعرف الجذور بتاعه المشكله دي. كاورو ايشيكاوا من رواد مفهوم التوتال كواليتي مانجمنت. مش هو بس اللي اشتغل فيها، لا، ده كاورو ايشيكاوا، جوزيف جوران، ادوارد ديمينج، فيليب كروسبي، كل دول اسسوا مفهوم التوتال كواليتي مانجمنت اللي احنا ماشيين عليه في عصرنا الحالي. هذا ما يخص الكواليتي بايونيرز. تعالوا نتكلم على النقطة الثانية في البرفورمانس امبروفمنت. Organization Strategy and Performance Improvement. مفهوم كيفية التعامل مع الأداء العام للمؤسسة من أهم العناصر في وضع استراتيجية لتحسين الأداء. يبقى البرفورمانس مانجمنت كونسبت لازم يكون مفهوم قدامنا. الكونسبت ده سهل جدا، ما فيهوش حاجة. الاورجنايزيشن بتعمل 3 حاجات. أول حاجة set goals، هنحط أهداف. تاني حاجة هنقيس الأداء الفعلي record actual performance. وتالت حاجة بشتغل على الفرق ما بين الأداء الفعلي والأداء المطلوب لكي تحقق هذا الهدف. act on the result to improve the performance toward the goal. طب أنا الاستراتيجيات بتاعتي دي أوصل لها إزاي؟ إيه النهج اللي ممكن أوصل له بيه؟ الابروتشز عبارة عن إيه؟ عندنا 2 ابروتشز مشهورين، واحد اتكلمنا عليه اللي هو البارتلج بيرفورمانس اكسلنس ابروتش، وده اتكلمنا عليه في الشابتر الليدرشيب. والابروتش الثاني اسمه البالانسد سكور كارد ابروتش. البالانسد سكور كارد ابروتش هو الاستراتيجيه او الابروتش اللي بتستخدمه دلوقتي المملكه العربيه السعوديه في معظم مؤسساتها الصحيه، خاصه المؤسسات الحكوميه. ايه اللي بيحصل في البالانسد سكور كارد؟ انا عندي كي بيرفورمانس انديكيتورز KPI، عبارة عن كاميرات مراقبة بص على حاجات معينة جوه المؤسسة مؤثرة جدا. وبيبقى عند الجفرنج بودي أو الوزارة بيبقى عندهم حاجة اسمها بالانسد سكور كارد أو الشاشة دي بيطلع عليها كاتيجوريز. الكاتيجوريز دي بتعبر عن الكي بيرفورمانس انديكيتورز أو مؤشرات الأداء الحيوية. طيب البالانس سكور كارد او الشاشه دي بيبقى محطوط فيها ايه؟ ايه الكاتيجوريز اللي فيها؟ اول حاجه بيبقى فيه الفاينانشال كاتيجوري، ما هي الامكانيات الماديه المتاحه وايه الريسورسز اللي محتاجينها علشان يتم رصدها للتحسين. الكاتيجوري الثاني الكاستمر. الكاستمر بتاعنا شايفنا ازاي؟ بيشتكي، مبسوط، تعبان، بنعمل له سيرفي، نفهم الموضوع مش ازاي. يبقى انا لازم احط كاميرات على الكاستمر. الحاجة الثالثة internal processes،
ما هو الأداء الداخلي للمؤشرات الحيوية المرصودة في المؤسسة، وما هي المناطق التي تحتاج إلى التحسين. وآخر حاجة معانا اللي هو learning and growth. هل نستطيع أن نستمر بالتحسين ونصنع للكاستمر بتاعنا قيمة كبيرة مثل المصداقية والاعتمادية؟ ده اللي بيبص عليه learning and growth. دي الكاتيجوري الرئيسية، جواها كاميرات مراقبة أو indicators اللي هي بتتمثل في ال KPIs. طبعا ال KPIs ممكن أقسمها حسب ما قسمها دونوفيديان قسم الانديكيتور الى ستراكشر وبروسيس واوتكم. الاستراكشر باصص على ريسورسز والحاجات اللي احنا بنستخدمها، المبنى والدكتور والممرضه والحاجات الفعليه الموجوده عندنا اللي هنقدم بيها الخدمه. وانديكيتورز تانية بتبص على البروسيس، كيفيه تفاعل الحاجات بتاعه الاستراكشر مع البيشنت، ده بنسميه بروسيس. وانديكيتورز تانية بترصد النتائج التفاعل ده ما بين الاستراكشر والبروسيس عشان تطلع لنا اوتكم. لازم نفهم انه نوعية الكاميرات اللي محطوطة او مؤشرات الاداء لازم تعكس اهداف المؤسسة الاستراتيجية. The performance measures reflect the organization's goals and objectives. هذا ما يخص الاستراتيجية بتاعة البرفورمانس امبروف. عايزين بقى في النقطة الثالثة نوضح ايه هو الاستراكشر او الاسس اللي بتقوم عليها البرفورمانس اند بروسيس امبروف. عندي كذا نقطة مهمين لازم نتكلم عليهم في الاستراكشر. اول حاجة لازم اعمل setting للبريوريتيز. ثاني حاجة action plan and project development، اعمل مشروع تحسين يعني. ثلاثة planning and evaluation of improvement project، بعد ما اعمل مشروع التحسين بعمل له evaluation، هل هو نجح ولا ايه وضعه بالظبط. الحاجة الرابعة evaluation and selection of evidence based practice. والحاجة الخامسة ال clinical guideline pathways and bundles. النقطتين الأخرى دول نقطتين مهمين، لأنه لما أجي أحط أكشن بلان وأبدأ أحسن لازم يبقى على بيز علمي. البيز العلمي ده هيجي منين؟ بيجي من حاجة اسمها evidence based practice، وبعد كده بحوله إلى clinical guideline pathways وبندلز، هنشرحهم كمان شوية. تعالوا نتكلم على أول نقطة في الاستراكشر اللي هي السيتنج بيريود. تحديد أولويات التحسين بتتم وفق معايير معينة. أول معيار إذا كان التحسين متوافق ومصطف مع الأهداف الاستراتيجية للمؤسسة. Priorities are aligned with strategic goals of the organization. والحاجة الثانية أولويات حسب معايير معينة. Criteria based priorities. طب إيه هي الكرايتيريا اللي هعمل عليها prioritization؟ الكرايتيريا ان الموضوع يكون هاي ريسك، هاي فوليوم، بروبلم برون، بيشنت سيفتي، كاستمر ساتسفاكشن او كوست. دي المعايير اللي بدور عليها علشان ادور على مناطق التحسين اللي فيها مشاكل. طيب انا ليه بعمل اعداد للاولويات او setting priorities؟ علشان اجهز لها الريسورسز والميزانيه السنويه المناسبه اللي احنا بنسميها الالوكيشن اوف ريسورسز. طيب لما تيجي تشتغل على الكرايتيريا بيزد بريوريتيز بنستخدم أداة أو تول اسمها البريوريتيزيشن ماتريكس. عندنا مجموعة مشكلات هنا زي الريبير روف أو بارتشيز نيو اكس راي ماشين، ديفلوب سكيلد نيرس يونت. أيا كانت المشكلات دي كل واحدة فيهم بنعمل لها مقارنة بكرايتيريا معينة. يعني الريبير روف بنقارنه باللو كوست، الهاي استراتيجيك بريوريتي، ميت اكريديتيشن، مثلا ستاف كونسيرن، وهكذا. السيرتن كرايتيرياز دول بنحط عليهم درجات، يعني مثلا اقول من 1 إلى 5. هتقول لي مثلا بالنسبة للريبير روف هصلح السطح، البريوريتي بتاعتها ايه؟ 1 اقل بريوريتي، 5 اعلى بريوريتي. فالراجل ادى مثلا 3. الهاي استراتيجيك بريوريتي دي 4. الميت اكريديشن ستاندرد 2، وهكذا. وبعدين ادخل على التاني واعمل نفس المقارنه بنفس الكرايتيريا الموجوده. وبعدين البريوريتيزيشن بيحصل اني بجمع الدرجات بتاع كل كرايتيريا على الموضوع بتاعها او المشكله بتاعتها، وبشوف اعلى سكور واخد بيه. ده بالنسبه للبريوريتيزيشن ماتريكس. النقطه الثانيه في الاستراكشر هو الاكشن بلان اند بروجكت ديفلوب. اي اكشن بلان لازم يتحط لها فورمه فيها 5 نقاط مهمين جدا، كتبت فيها ايه اللي انت عايز تعمله علشان تحسن. اول حاجه هو او الاكاونتابيلتي، مين اللي هيعمل الاكشن بلان دي او مين المسؤول. قد يكون شخص او قد يكون اكثر من شخص مسؤول عن كذا حاجه في مشروع التحسين. التاني سؤال هو what specific action، هو هيعمل ايه. ثالث سؤال when time frame، هينفذ الكلام ده امتى.
هل في خلال اسبوعين، في خلال 4 اسابيع. هو بيحدد بنفسه ان انا اقدر اخلص الاكشن بلان بتاعتي دي او التاسكات اللي عليا في خلال وقت قد كذا. النقطة الرابعة الستيتس أو البروجريس، عمل قد إيه من المطلوب منه. يعني مثلا إذا كان المطلوب منه يعمل 100%، هو عمل قد إيه دلوقتي؟ فبقول لك أنا عملت 25% من الشغل، 50% من الشغل، أنا 75% من الأكشن بلان. لا ده أنا خلاص خلصت. لو خلصت يبقى بيكتب أنا عملت كومبليشن وكلوجر. دي متابعة الأكشن بلان اللي بتتعمل نتيجة الناس اللي قاعدة في مشروع التحسين تتكلم عن ازاي يحسنوا البروسيس. النقطة اللي بعديها هو البلاننج اند ايفالويشن اوف امبروفمنت بروجكت. انا بقى عملت امبروفمنت بروجكت، مين اللي هيعمل له ايفالويشن؟ مين اللي هيقيمه ويشوف هو افكتيف ولا لا؟ احسن واحد يعمل الحكايه دي هو الجودجي اللي هو بتاع السي بي اتش كيو. الراجل ده بيروح يعمل شويه حاجات علشان يقيم مشروع التحسين او جهود التحسين الموجوده في المؤسسه. زي ايه؟ يعمل داتا كولكشن، يعمل سامبلنج، يشتغل بتولز، determine learning needs. لو حد عايز يتعلم حاجة يعمل له محاضرات. facilitate coordination، بيسهل لهم الأمور لو هم مش فاهمين حاجة أو التولز عايزين يستخدموها، بيسهل لهم المواضيع كلها. و conduct pilot testing for change، من الناس اللي بتجرب إنها تشوف التشينج ده جاب افكت ولا ما جابش افكت عن طريق البايلوت تيست. نيجي بقى للنقطة المهمة اللي هو لما اجي احط اكشن بلان لازم احط اكشن بلان على بيز علمي. انا هجيب المعلومات العلمية دي منين؟ يعني اكشن بلان دي اشمعنى هي دي الصح؟ ما في 50,000 اكشن بلان. يبقى انا لازم استند الى معلومات علمية، ناس اشتغلت فيها وعملت تجارب فيها واختبرتها ولها نتائج. بنسمي العملية العلمية دي evidence based practice. تعالوا نشوف الديفينيشن بتاع ال evidence based practice. دي عبارة عن judges use of current based evidence in making decision about the care of the patient. عندنا آلاف الديسيجن ميكنج اتعملت بواسطة ناس اشتغلوا في الميديسن. بمعنى ايه؟ بمعنى ان هم جربوا يعالجوا المرضى بطرق مختلفة، نفس المرض بس اتعالج بطرق مختلفة، ده يشتغل بكذا، ده بيشتغل بكذا. المهم عايزين يوصلوا لأوتكم واحد، ان العيان يخف. فلما يشتغل بيها اكتر من مرة او يجربها اكتر من مرة وتطلع نفس الاوتكم، ده يعتبر ايفيدنس انه ده من الحاجات البيست براكتس الكويسة اللي ممكن استخدمها. يبقى ال evidence based practice هو مصدر للأطباء علشان يعالجوا المرض. طيب ال evidence based practice ده عبارة عن أبحاث علمية للناس. الأبحاث العلمية دي عبارة عن نوعين. نوع كلينيكال بنسميه كلينيكال ريسيرش، والكلينيكال ريسيرش ده بنستخدمه في evaluation of the outcome. يعني انا هستخدم حاجه على المريض واشوف النتيجه بتاعته كويسه ولا لا. بالنسبه للاوتكم ممكن يكون اوتكم كلينيكال او بيشنت ساتسفاكشن، يعني النتيجه ظهرت كويسه على العيان اللي هينخف وكلام من ده، او انه بيشنت ساتسفايد بالافكت بتاع التريتمنت. الكلينيكال ريسيرش help CPHQ to determine the clinical evidence based best practice. طيب الريسيرش التاني اللي بنستخدمه في الايفيدنس بيس براكتس هو الهيلث سيرفيس ريسيرش. ده بييفالويت ذا هيلث كير سيستم. في ناس عملت اوراق علميه بتقيم او تحسن بيها الهيلث كير سيستم. طيب السي بي اتش كيو هيستفيد ايه من الحكايه دي او الجودجي؟ It help the CPHQ to improve the work process and systems of care. هحسن بيها الأداء العام للشغل أو العمل والسيستمز اللي بستخدمها علشان أقدم الخدمة بتاعتي. هي أشهر الريسورسز الموجودة في الإيفيدنس بيست براكتس، يعني أروح أدور على الأوراق العلمية دي والعمل ده فين. الكومن سورسز فور ايفيدنس بيست براكتس الايجنسي فور هيلث كير ريسيرش اند كواليتي الHRQ، واحنا ذكرناه أكثر من مرة. في مؤسسة اسمها ليب فروج جروب والناشونال كواليتي فورم. طب احنا عجبنا دلوقتي مثلا ريسيرش، وانا عايز اخد الايفيدنس بيزد براكتس ده، عايز استفيد منه، عايز احوله الى حاجة عملية موجودة عندي في المستشفى. اعمله ازاي؟ لازم استخدم تولز علشان تحول للايفيدنس بيزد براكتس دي الى حاجة عملية بشتغل فيها في المؤسسة بتاعتي. ايه هي التولز بتاعت الايفيدنس بيس براكتس؟
3 حاجات: clinical guideline، pathways، وbundles. تعال نتكلم على كل واحدة نقطتين 3 كده علشان نفسرهم. أنا كان عندي evidence based practice، خلاص أنا اخترت ورقة علمية عايز أخد منها المعلومات اللي فيها، فببدأ أعمل حاجة اسمها clinical guideline، إرشادات كلينيكية. clinical guidelines تعرفها إيه؟ دي عبارة عن statements that include recommendations that intended to optimize patient care. يعني هحول ال evidence based practice، الورقة العلمية اللي مكتوبة، التجارب والريسيرش اللي اتعمل ده، هحوله إلى جمل مكتوبة عندي. الجمل اللي مكتوبة دي فيها الكير بتاع البيشنت. بيسموا الكلينيكال جايد لاينز أسماء أخرى زي كلينيكال بروتوكول أو CPG. بيبقى في أنواع كتيرة منها موجودة وهي specialized، يعني بيقسموها إلى كاتيجوريز خاصة زي clinical guidelines medical pediatric emergency critical care وهكذا. يبقى الكلينيكال guidelines هو المخرج أو الخلاصة اللي أنا خدتها من evidence based practice وعايز أكتبها عندي في البوليسي بتاعتي في المؤسسة. طب أنا برضو خدت الكلام ده وحطيته عندي وكتبته، استفيد منه ازاي؟ عايز احول الكلام اللي مكتوب ده الى حاجه عمليه، حاجه الناس بتستخدمها، فبعمل حاجه اسمها clinical pathway. يعني ايه بقى clinical pathway؟ are tools to manage quality outcome and cost based on clinical guidelines and current evidence. يبقى انا بستخلص من الايفيدنس بيس، بستخلص منه clinical guideline، الكلينيكال guidelines بخرج منه بتول how to manage the patient. حولها ازاي operational؟ It is a clinical guideline in a time-oriented plan. أنا كده بقى بدأت أحدد الوقت، يعني مش هنعمل إيه، لا هنعمل ستيب 1 والوقت قد كذا، هنعمل ستيب 2 والوقت قد كذا. بقى في تحديد للوقت أو specification. وبالتالي operationalize clinical guideline into daily practice for the patient care. يبقى تحويل الكلينيكال جايد لاين الى كلينيكال باث واي باني احدد الوقت واحوله الى اوبريشنز على ارض الواقع بيستخدموا الفرونت لاين ستاف. الكلينيكال باث واي له اسماء مختلفه: الكلينيكال باث واي او الكريتيكال باث واي او الكير ماب، واحيانا الانتجريتد كير باث واي، كلهم مسمى للكلينيكال باث واي. من الاكزامبلز بتاعتها الاكيوت ام اي باث واي والسبسيس باث واي، وده مطبق في المملكه العربيه السعوديه على نطاق وزاره الصحه او المستشفيات الحكوميه. الاكيوت ام اي باث واي فور اكزامبل، عيان جاي الاي ار بيشتكي من شيست بين، فبعمل له انيشيشن للتايم. خلاص انا شكيت ان الراجل ده عنده ذبحه صدريه، بانيشيت التايم، اسجل، وبعدين في خلال 10 دقائق بعمل له اي سي جي. لو الاس تي سيجمنت طلعت اليفيتد يبقى الراجل ده عنده مايوكارديال انفاركشن. يبقى الدايجنوستيك بالنسبه لي بعد 10 دقائق الاي سي جي، يبقى من الترياج للاي سي جي 10 دقائق. لو طلع ايجابي بديله ثرومبوليتيك دراجز علشان ادوب الجلطه اللي موجود عنده في خلال 30 دقيقه. بمعنى انه كل العمليه 40 دقيقه، 10 دقائق اي سي جي و30 دقيقه بكون اديت له العلاج بتاعه. بعد كده بحول المريض الى سنتر متخصص البي سي اي او البيركوتينيوس انترفنشن علشان اشد الجلطه دي. لو هي ما دابتش بالدراج يبقى انا بشيل الجلطه دي او بعمل لها باي باس. ده مثال على الاكيوت ام اي باث واي. البندلز برضو تولز من الحاجات اللي بستخدمها في التطبيقات على الايفيدنس بيست براكتس، ودي عبارة عن small set of evidence-based intervention for a definite population and care setting that when implemented together result in a significant better outcome. دي عبارة عن شوية إجراءات بعملهم مع بعض، هو غالبا بيبقوا من 3 ل 5، يعني من 3 ل 5 إجراءات، كل واحدة فيهم مختلفة وبتتعامل على population معين. لو أنا استخدمتها هتحسن لي الأوتكم بتاع البيشنت ده جدا جدا جدا. اللي اكتشف الباندلز دي أو اخترعها هو ال IHI أو ال Institute of Healthcare Improvement. من الأمثلة اللي موجودة عندنا ال Central Line Associated Bloodstream Infection الكلابسي، والفنتليتور Acquired Pneumonia الفاب، وفي كمان الكوتي اللي هو ال Urinary Tract Infection. هذا ما يخص الاستراكشر for performance and process improvement. اتكلمنا فيه على setting priorities, action plan, ال evaluation بتاع ال improvement project، وازاي
احسن او احط اكشن بلان بطريقه علميه، اني اختار ايفيدنس بيس براكتس او ابحاث علميه الناس اشتغلت فيها وكان الاوتكم بتاعها ممتاز، والتطبيقات بتاعه الايفيدنس بيس براكتس اللي هو الكلينيكال جايد لاينز والباث واي والباندلز. تعالوا بقى نتكلم على البرفورمانس امبروفمنت اند بروسيس ابروتشز. ما هو النهج العلمي اللي هتبعه علشان خاطر احسن الاداء بتاعي في المؤسسه؟ في 3 ابروتشز بندرسهم في منهج البورد الامريكي. اول حاجه الرابid سايكل امبروفمنت اللي هو البي دي سي اي بتاع شيهارت او البي دي اس اي بتاع ديمينج. تاني ابروتش معانا اللي هو اللين انتربرايز، وتالت ابروتش اللي هو السكس سيجما. تعالوا ناخد الابروتش الاولاني رابid سايكل امبروفمنت. هناخد مثال الديمينج سايكل بلان دو ستادي اكت. انا عندي مشكله، المشكله موجوده قدامي، عملت لها بريورتيزيشن، اقررت باني عايز اعمل لها مشروع تحسين. احنا بنعتبر انه علشان تشتغل في الكواليتي فانت بتشتغل تصاعديا، يعني من تحت الى فوق، بتواجهك مشاكل الطلوع، فالكواليتي دايركشن محتاج مجهود علشان تغير وتحسن. طيب انا قدامي بروبلم وخلاص اخترت ان انا احلها وعملت لها امبروفمنت بروجكت. اول حاجه هبدا ببلان. بنعمل ايه جوه البلان ده؟ عملت بريورتيزيشن، اخترت المشكله، بجيب فريق عمل اسمه انتر ديسيبلينري تيم. التيم ده بيقعد مع بعضه ويبدا يدرس البروسيس، بيجيب الفلو شارت ويشوف البروسيس شغال ازاي. بعدين يشوف ايه الاكشوال بيرفورمانس الموجود، بيكولكت داتا ويشوف النظام ايه، وبعدين يشوف الفرق ما بينهم ايه وايه اسباب ان البروسيس ده مش مظبوط. يبقى التيم ده بيدرس المشاكل الموجوده وبعدين يحط اكشن بلان، خطه علميه انه يعالج بيها المشكله اللي موجوده دي. اول لما يحط الخطه او الاكشن بلان انا هدخل في حيز التنفيذ، اسيب بلان واخش على دو. طب هعمل ايه في دو؟ هامبلمنت، هعمل امبلمنتيشن للاكشن بلان دي. لما اشتغل على الامبلمنتيشن بشتغل على سمول سكيل او بنسميها البايلوت تيستنج، يعني منطقه صغيره في المؤسسه. ليه؟ علشان لو انت طبقتها في المؤسسه كلها ممكن المشروع يفشل، وبالتالي انت هتدفع فلوس كتيره جدا. يبقى الافضل ان استخدمها في قسم واحد او قسمين، اعمل ترايل عليهم، نسميها البايلوت تيستنج او سمول سكيل. طيب انا خلصت السمول سكيل بتاعي، ببدا ادرس الموضوع ايه اللي حصل، ستدي او تشيك، طلع ارقام، هل في نتائج حصلت نتيجة التغيير اللي انا عملته او الاكشن بلان اللي حصلت ولا لا. هنا هيجي قرارين، اول حاجة ان الاكشن بلان اللي انا حطيتها دي ما جابتش نتائج، وتاني حاجة انه الاكشن بلان بتاعتي دي عملت تغيير حلو قوي. ايا كان القرار فده هيكون الاكت هيبقى على قرار اللي حصل فيه الاستادي. طيب نفترض انه النتائج بتاعه البايلوت تيستنج ما كانتش كويسه، يبقى انا ارجع تاني للسايكل بتاعتي واعمل بلان. طب نفترض ان البايلوت تيستنج طلع نتائجه ممتازه، اعمم. يعني ايه؟ اعمل الشغل بتاعي ده على وايد سكيل، ابدا انشره في المستشفى كلها، وبرضه بعد كده اخد النتائج بتاعتها واشوف الوضع ايه. يبقى دي البلان دو ستادي اكت او بلان دو تشيك اكت. طيب انا خلصت اول سايكل ونجحت وعملت امبروفمنت بروجكت ممتاز وجاب نتائج ممتازه. ازاي انا احافظ على اللي انا كسبته ده؟ بحافظ عليه باني اعمل ستاندرلايزيشن، يعني خلاص انا غيرت السيستم فبعمل سستين ذا جين. يعني ايه سستين ذا جين؟ يعني بعمل ستاندرلايزيشن او بكتب الكلام اللي انا عملته ده في البوليسي واتاكد واعمل مونيتورنج ان كل الناس ولو لفتره من 6 شهور لسنه بداوا يشتغلوا بالنظام الجديد اللي احنا عملناه في مشروع التحسين، علشان ما نرجعش للخلف. فبنقول عليها انكر يعني سنده، ما بتسمعش اني ارجع لورا. الستاندرلايزيشن بيمنعني اني ارجع للمكان اللي كنت فيه الاول. ده بيعتبر كده امبروفمنت. طيب هتقابلني مشكله تانية، لما تقابلني مشكله تانية ابدا اشتغل عليها ببلان دو تشيك اكت تاني او بلان دو ستادي اكت، وده اللي بنسميه الانكريمنتال امبروفمنت. يعني ايه انكريمنتال؟ يعني حاجه بسيطه، فبنقول هنا ده تحسين بسيط، بنحسن خطوه ورا خطوه ورا خطوه ورا خطوه، تلاقي بعد شويه انت عملت تحسينات في حتت كتيره جدا. عشان كده بنسميها رابيد سايكل امبروفمنت. الحقيقه الاي اتش اي او الانستيتيوت اوف هيلث كير امبروفمنت بيشوف الرابيد سايكل امبروفمنت بشكل تاني، بيسميها البريك ثرو سيريز او الكولابوريتيف ابروتش. يعني ايه الكلام ده؟ زي ما انتم شايفين في الصوره كده ان عندي توبيك
وهعمل عليه تحسين، وعلشان اعمل عليه تحسين بجيب انتر ديسيبلينري تيم بروسيس اونر، وبيبداوا يشتغلوا على البروسيس ده بانهم يعملوا حاجه اسمها الليرنينج سيشن، اللي هي الامبروفمنت بروجكتس او الاجتماعات اللي بيعملوها التيمز. ايه اللي بيشتغلوا فيه علشان يحسنوا؟ بيشتغلوا بطريقه البلان دو تشيك اكت او بلان دو ستادي اكت، زي ما احنا شايفين كده، كل مره يبداوا يحسنوا. اذا الكور بتاع البريك ثرو سيريس او كولابوريتيف ابروتش اللي هو البي دي سي اي او البي دي اس اي، دي وجهه نظر الاي اتش اي عن الرابid سايكل امبروفمنت. النهج الثاني او الابروتش الثاني اللي احنا بنستخدمه اللي هو اللين انتربرايز. يعني ايه لين؟ لين زي ما جوجل قال لنا كده لحم هبر. يعني ايه لحم هبر؟ يعني لحمه مشفيه ما فيهاش لا عظم ولا فيها شغل، ما فيش غير لحمه بس. فانت لما تاخد اللحمه دي بتبقى اغلى من اللحمه التانية، لان اللحمه التانية فيها ويست، انت هتخسر وزن. خدت لحمه كوكتيل كده على بعض تقعد تنظف فيها، فالكيلو يطلع لك نص كيلو او يطلع لك 750 جرام. اما انت لما تاخد كيلو لحمه مشفيه لازم تكون قيمه فيها فاليو، لانك انت ما بتهدرش اي حاجه. طيب ده معنى كلمه اللين. باللين بقى بالنسبه للمؤسسات الصحيه وضعه ايه؟ وضعه نفس القضيه، reducing waste، او افضل نقول eliminate waste. يعني احنا بنحاول نشيل الويست برودكتس خالص اللي موجوده في اي بروسيس في المؤسسات الصحيه بتاعتنا. القضيه الثانيه في اللين انتربرايز اني لازم اقدم خدمه صحيه فيها فاليو، بنسميها احنا اد فاليو اور فاليو ادد. يعني المريض لما يدخل عندي او الكاستمر بيدخل عندي في المؤسسه الصحيه بيتلقى خدمه صحيه ممتازه ما فيهاش اي نوع من انواع الويست، كلها قيمه، ما فيهاش لا شغل ما فيهاش لا عظم ولا الكلام. طيب ايه انواع الويست اللي موجوده عندنا؟ عندنا 7 انواع من الويست مشهورين في المصانع، وبرضه هم مكررين عندنا في الهيلث كير سيستم بتاعنا. اول حاجه الترانسبورتيشن، موفينج ماتيريال اور انفورميشن. انا بنقل الماتيريال بتاعتي او الاجهزه بتاعتي او حتى الدكاتره او الانفورميشن بنقلهم من مكان الى مكان علشان اقدم الخدمه، والترانسبورتيشن ده اسمه ويست لازم اتخلص منه. الحاجة التانية over production creating too much material or information. أنا ممكن عندي أطنان من الانفورميشنز وعندي أكتر من جهة بتسجل الانفورميشن دي، فلابد إني أوحد الجهود بتاعة الانفورميشن دي وأقطع المصادر كلها وأخلي مصدر انفورميشن مصدر واحد عشان ما تتكررش. وبالنسبة للماتيريال يعني ممكن مثلا الحاجات اللي بتشغل المؤسسة بتاعتي زي السرنجات زي الآلات زي كل الماتيريال اللي بستخدمها علشان اشتغل مع المريض بتكون بزياده عندي احيانا في المخزن وما بستخدمهاش بطريقه صحيحه، فبيحصل فيه اوفر برودكشن وده يعتبر ويست. النقطه الثالثه انفنتوري او برضه اوفر برودكشن. انفنتوري يعني تخزين، having material more than you need. يعني المفروض ان يكون عندي الحاجه بتاعتي على قد الشغل بتاعي بالظبط، ما يكونش عندي حاجات زياده. النقطه الرابعه over processing more than you need to achieve the desired outcome. يعني اقعد اعمل بروسيسنج كتيره وبرضه في الاخر اوصل للاوتكم. طيب انت شيل البروسيس الزياده ده، ولو وصلت لنفس الاوتكم يبقى مفيش داعي انك انت تعمل البروسيسنج ده. النقطه الخامسه motion، moving people to access or process material or information. انا بحرك الماتيريال بتاعتي كتير او بحرك الناس كتير علشان اعمل بروسيس واحد، بينما ممكن الخص الكلام ده واوحد الجهود بحيث ان واحد يخلص لي الحاجات دي كلها مش اكتر من واحد، وما بقاش الحركه بتاعته كتير. الويست السادس اللي معانا الويتنج، وده من اشهر الويست الموجوده، ان الناس بتستنى علشان تبروسس، سواء كان اكسترنال كاستمر زي المريض او الريلاتيفز او انترنال كاستمر زي دكتور او نيرس مستنيه اجراء معين عشان تبدا تعمل البروسس بتاعها. والويست رقم 7 اللي هو الديفكتس، اني بطلع في الاوتكم مشكله، فده طبعا يعتبر من الويست ولابد اني اتاكد ان الاوتكم بتاعي يكون كويس. ايرور necessitating rework to correct the problem. اكيد طبعا لما يحصل كومبليكيشن هضطر ان انا اقعده ايام زياده في المستشفى بتاعتي وادي له علاج وحاجات من هذا القبيل. يبقى دول ال7 ويستس اللي موجودين في اللين. وعلى فكره ده من الاسئله اللي بتيجي في الامتحانات، مهم جدا انكم تعرفوا الانواع دي. النقطة الثانية في اللين انتربرايز اللي هو focusing on action which add value for the customer. أنا بجيب البروسيس بتاعي
العيان اول لما يدخل عندي من الاي ار او من العياده دخلته وبراقب العيان ماشي ازاي. انا عندي هنا ويتنج على ما مثلا يسجل، وبعدين بروسيسنج انه يدخل، بعدين ويتنج علشان مثلا يعمل تحليل، وبعدين بروسيسنج ناخد قرارات ومش عارف ايه، وبعدين ويتنج، وبعدين بروسيسنج انه يدخل العمليات مثلا، وهكذا. فانا بدور على الويت اللي موجود فوق ده وهشتغل عليه اقلله. الويت ده موجود فيه السبعه ويست اللي احنا اتكلمنا عليهم قبل كده، وعشان كده بحاول ان اقلل الويت تايم وازود البروسيسنج تايم علشان الكاستمر ياخد اللحمه المشفيه، ياخد الخدمه الصحيه بتاعته بمنتهى الاريحيه وبدون اي ويست. اشهر التولز اللي بستخدمها في اللين اللي هو الفاليو ستريم مابينج اللي احنا شفنا الصوره بتاعته دلوقتي، وحاجه اسمها ذا فويس اوف ذا كاستمر. ذا فويس اوف ذا كاستمر دي عباره عن سيرفي باسئله موجهه الى الكاستمر بتاعي، بيسالوا فيها عن الخدمه المقدمه وايه العيوب من وجهه نظره واقتراحات منه للتحسين. بمعنى ادق اني باخد منه حاجه اسمها سبيسيفيكيشن، البريفرنس بتاع الكاستمر، متطلبات العميل. ولما يكون الموضوع مكرر، يعني بعمل سيرفي ولايم اكتر من عيان او اكتر من كاستمر بيشتكي من نفس النقطه، فبيبقى في هنا ترند في الاجوبه. ابدا اشتغل على الترندات دي واحطها في الخطه التحسينيه بتاعتي، لان ده بيعتبر من متطلبات العميل او بنسميها السبيسيفيكيشن ليميت، وده هنتكلم عليه حالا اهو في السكس سيجما. تعالوا نتكلم على الابروتش الثالث اللي هو السكس سيجما. السكس سيجما هو ابروتش للتحسين developed باي موتوريلا، او شركه موتوريلا بتاعت الاتصالات هي اللي عملت الشغل بتاعت السكس سيجما. الموتوريلا اشتغل على بروسيس، البروسيس ده بيبقى فيه فاريشن، اعتمدت فيه على ان الفاريشن ده نيتشرالي ديستريبيوت، اللي هو بنسميه البيل شيبد كيرف زي ما شايفين في الرسمه دي. البيل شيبد كيرف بيقول ايه؟ بيقول ان انا عندي داتا ديستريبيوتد نورمالي، عندي هنا مين اللي هو المتوسط اللي هو احسن حاجه او الاوبتيمم كير المفروض يبقى في الحته دي، وديتا متوزعه على يمين وشمال المين. الداتا دي متوزعه بطريقه الستاندرد ديفيشن او السيجما. انا عندي مثلا 1 سيجما على يمين المين، و2 سيجما على يمين المين، و3 سيجما على يمين المين. لاحظ انه كل ما ابعد 1 2 او 3 ببعد عن المين، وبالتالي هي الفاريشن دي فاريشن اكسبتابل لكنها بعيد قوي عن المين، يعني لا زالت في النطاق الطبيعي لكن انا عايز اقللها، يعني عايز ابقى قريب دايما من المين. وكذلك على الناحيه الشمال. طيب قال لك انه لما الداتا تبقى متوزعه نورمال، يعني زي ما احنا شايفين كده، اللي على يمين اليمين زي اللي على شمال اليمين، ده اسمه بيل شيب كيرف، والداتا متوزعه نورمال، وحجم الداتا بيكون 68% تقريبا من الداتا ما بين 1 وماينس 1 ستاندرد ديفيشن الحته دي. وقال لك انه 95% من الداتا بتقع في 2 ستاندرد ديفيشن على يمين وشمال اليمين. وقال لك انه 99.7% من الداتا بتقع في نطاق ال3 ستاندرد ديفيشن على الخط ده اللي هو احنا راسمينه قدامنا. يبقى السهم ده بيعبر عن ان كل الداتا دي عباره عن نيتشرال ديستريبيوشن. 99.7 يعني فاضل 3% متوزعين على يمين وشمال المين بالمنتصف. 0.15% على يمين وشمال المين، ده يعتبر خارج السرب، يعني زي الرسمه اللي احنا شايفينها قدامنا ده خارج، ده يعتبر سبيشال كوز وعايز اقضي عليه. يبقى كل حاجه بره الكنترول ليميت ده وبره الكنترول ليميت ده بنعتبره سبيشال كوز فاريشن، لازم يتعمل فيه روت كوز اناليسيس. طيب احنا بنقول الكلام ده مقدمه علشان نفهم السكس سيجما ماشيه ازاي. يبقى الملخص المفيد ان انا عندي نيتشر ديستريبيوشن للداتا، وعندي upper control limit ولور كنترول ليميت. الداتا معظمها ما بين الاثنين ليميتس دول، واي حاجه خارجها تعتبر سبيشال كوز فاريشن. تعالوا بقى نرسم رسم كروكي علشان نفهم موضوع 6 سيجما ده ماشي ازاي. انا عندي دلوقتي حاجه اسمها لور كنترول ليميت، واقف عند ايه؟ واقف عند 3 سيجما. طيب وابر كنترول ليميت واقف عند ماينس 3 سيجما. لما توزيعة الداتا دي نيتشرال، فطبيعي جدا ان هو يكون من متطلبات العميل. يعني طالما انت هتديني الخدمه في النطاق ده ممتاز يا عم، انا موافق. المهم ان ما يكونش الفاريشن بره، او تقدم لي حاجه فيها خطوره تموتني او تعمل لي كومبليكيشن. يبقى كده انا لو طبقت متطلبات المريض بتاعي او ذا فويس اوف ذا كاستمر، هنلاقي متطلب العميل بيقف بالظبط عند اللور كنترول ليميت، يعني اللور سبيسيفيكيشن ليميت، متطلب العميل بيقع فوق
اللور كنترول ليميت بتاع البروسيس، والابر سبيسيفيكيشن ليميت او متطلبات العميل برضو بتقع فوق الابر كنترول ليميت. يعني انت بتقدم لي الخدمه في المنطقه دي. طب ازاي انا هخدم العميل؟ السكس سيجما بتقول ان انا المفروض اعمل ريديوس ذا فاريشن. يعني ايه ريديوس ذا فاريشن؟ يعني احاول اجمع الديتا حوالين المين. لو انت شايف الكيرف ده كده وبدات اقلل الفاريشن، هقلل قيمه السيجما الواحده. يعني مثلا نفترض ان قيمه السيجما الواحده هنا 5 سم، يبقى 3 سيجما واقفه عند كام؟ 15 سم هنا، و15 اقل من المين هنا، صح كده؟ لو انا قللت الفاريشن معناها قيمه السيجما الواحده قلت. طب تعالى كده نقلل قيمه السيجما. تعالوا نبص هيحصل ايه لو قللت الفاريشن. الكيرف ده هيبدا يعلى لفوق، والمنحنى ده هيبدا يقرب من المين. شوفوا كده الرسمه هتعمل ايه. هنا بقى ال3 سيجما صغرت، بدل ما كانت قيمه السيجما 5 سم اللي احنا اديناها كمثال، بقت مثلا 3 سم او 2 سم. فالقيمه اللي هنا قلت، او 3 سيجما بدات تتحرك تقرب من المين، وال3 سيجما قربت من المين هنا. يعني اللور كنترول ليميت والابر كنترول ليميت قربوا من المين. لا زال السبيسيفيكيشن زي ما هو، متطلب العميل. جميل. طيب انت عارف ده هيعمل ايه؟ ده هيدي اريحيه قوي للمريض. يعني لو واحد غلط وطلع بره الابر كنترول ليميت او اللور كنترول ليميت في المنطقه دي اللي هي الحته دي، لا زال انا بعيد عن متطلب المريض او متطلب الكاستمر بتاعي، مش هاذيه. يعني سيفتي زون. بنسمي السيفتي زون ده برضه بقيمه السيجما، لانه احنا قلنا الضلع الاسود ده كله عباره عن سنتيمتر بتاع السيجما. طب القيمه اللي انا وفرتها دي هنا قد ايه؟ قد تكون 1 سيجما، قد تكون 2 سيجما، قد تكون 3 سيجما. يعني ممكن احط هنا سيجما كمان، وهنا كمان، وهنا كمان. جميل. يبقى انا عندي 3 ستاندرد ديفيشن على يمين وشمال اليمين داخله جوه البروسيس، وكمان ممكن ازود سيجما هنا كمان. بنسميها ايه بقى؟ بنسميها 4 سيجما. طب لو حطيت 2 سيجما، يعني قللت الفاريشن بحيث انه يسع لكمان سيجما، تبقى اسمها 5 سيجما. طيب لو حطيت 3 قطع يبقى انا حطيت 6 سيجما. وده معنى كلمه ال 6 سيجما reduce the variation. ال 6 سيجما اشتغلوا عليه شركات الطيران وشركات اللي هو النيوكلر او اللي هو بتقدم الخدمات النوويه. وبفضل ال 6 سيجما البروسيس الواحد لما تشتغل عليه بطريقه ال 6 سيجما بيطلع لك 3.4، بيطلع لك نتيجه لا تتعدى 3.4 بير مليون opportunities. يعني ايه الكلام ده؟ يعني لو انت ركبت طياره مليون مره، احتمال انها تقع 3.4 مرة كل مليون رحلة. هذا عدد منخفض جدا جدا جدا، تدي مصداقية كبيرة. يعني ممكن ناس تشتغل على طيارة، مضيف طيران بيوزع اكل وشرب، ما هوش خايف ان الطياره تقع مثلا. لا مش خايف. ليه؟ لانه كل ما يركب الطياره ما يحصلش حاجه، كل ما يركب الطياره ما يحصلش حاجه. ده نتيجه انه الشركات دي اللي هي الافيشن والنيوكلير اندستري عملوا ادوبشن لطريقه السكس سيجما. التولز اللي بنستخدمها مع السكس سيجما اسمها ديمايك، زي البلان دو تشيك اكت، لكن اسمها ديمايك اختصار ل Define Measure Analyze Improve Control. نفس القضايا اللي احنا اتكلمنا فيها في البلان دو تشيك اكت هتلاقوها جوه الخطوات ال5 اللي احنا شايفينهم قدامنا. بعد لما اخترت طريقه من طرق التحسين زي ما احنا درسنا دلوقتي، هنبدا نعمل مونيتورنج اند ايفالويشن علشان اراقب الاداء واشوفه بيتحسن ولا ما بيتحسنش. ايه هي الارياز اللي انا محتاج اعمل فيها مونيتورنج اند ايفالويشن؟ الارياز سهله جدا انك تعمل لها ايدنتيفيكيشن. عندك ارياز بتاعه الاكريديتيشن، يعني الاكريديتيشن نفسه بيطلب ارياز، يقول لك والله البلاد بانك، يقول لك اللابوراتوري، يقول لك مثلا الانستيزيا. الاكريديتيشن بيوجهك ناحيه حاجات معينه انت المفروض تعمل عليها فوكس، وبالتالي ده يعتبر مونيتورنج اند ايفالويشن. ممكن كمان ريجولاتوري ريكوايرمنتس بتجبرني على اني ابص على بروسيسز معينه. الريجولاتوري ريكوايرمنتس اللي هي الحكومه اللي بتفرض المعايير بتاعتها علشان خاطر تقدم خدمه صحيه في المنطقه بتاعتها. وممكن يكون ثالث حاجه انها ارياز انا بعمل لها مونيتورنج علشان انا كاورجنايزيشن عايز اني احسن المكان ده فبعمل عليه مونيتورنج. يبقى دي الوسائل اللي ممكن استخدمها علشان خاطر ادور ايه الحته اللي هعمل فيها مونيتورنج. Monitoring should be on area with high risk, high volume and problem prone.
تعالوا نشوف الارياز المهمة اللي ممكن نشتغل عليها في المؤسسة الصحية بتاعتنا، هنقول كلمتين عنهم بسرعة. أول اريا اللي هي الميديكيشن يوز، أي حاجة لها علاقة بالدراجز أو الأدوية، ودي طبعا من الحاجات اللي هي ما نقدرش نستغنى عنها في اي مؤسسه صحيه، ان احنا بنعالج المريض بيها. في دراجز خطيره جدا بتبقى موجوده، والموقع اللي احنا اتكلمنا عليه في اول المحاضره اللي هو الاي اس ام بي او الانستيتيوت اوف سيف ميديكيشن براكتس عمل حاجه اسمها هاي اليرت ميديكيشنز. اي علاجات بتسميها هاي اليرت ميديكيشن لازم تعمل لها احترازات خاصه وتشيك ليست وحاجات كبيره جدا. الدراجز اللي موجوده قدامنا هنقولهم بسرعه كده، اللي هم النيورو ماسكولار بلوكينج او الحاجات اللي بتشل العضلات، الكونسنتريتد الكترولايت انجكشن او الحاجات اللي فيها كالسيوم وصوديوم وحاجات من دي خطيره جدا، المغنيسيوم سلفيت انجكشن، المودريت سيديشن اند ادلت ان تشيلدرن. عندي كمان من الهاي اليرت ميديكيشنز اللي هو الليبيد بيزد ميديكيشن والميثوتريكسيت والكيموثيرابي. الاثنين دول بيستخدموا في العلاجات اللي هي بتاعه الكانسر. الميثوتريكسيت احيانا بيستخدم في العلاجات خارج الكانسر. انتي كواجولانتس مهمه جدا بتاعه الفي تي اي، لازم برضو اخد بالي منها علشان خاطر ممكن تسبب لي مشاكل كبيره وانا بحقنها للمريض، لانك انت هتعمل سيوله في الدم. النيورو اكسيال اوبرويد واللوكال انستيزيا من الدراجز المهمه جدا، والاوبرويد اللي هي المخدرات زي المورفين والبيثيدين برضو من الحاجات اللي ممكن تؤثر على المريض. لو انا حطيت سبيشال مونيتور على الحاجات دي الهاي اليرت ميديكيشن، فانا اكيد هقلل من المخاطر اللي هتحصل نتيجه الاخطاء الطبيه اللي ممكن تحصل من اكتب دراج غلط فيطلع دراج من الحاجات دي ويبدا تحصل كومبليكيشن كبيره. النقطة الثانية في الارياز بتاعت المونيتورنج اللي هو البلاد اند بلاد برودكت يوز. انا قضية الدم قضية مهمة جدا. لو انت بتعمل عمليات، لو انت بتستقبل حوادث، لازم يكون عندك بلاد بانك علشان ده ممكن ينقذ المريض. زي ما بينقذ المريض زي ما له مشاكل واعراض جانبية خطيرة جدا. يعني البلاد نفسه لو هو انكومباتبل او مش ماشي مع البلاد التاني او ما عملتلوش تحليل كويس او ما اتاكدتش ان ده بتاع المريض ده، قد تحدث مضاعفات خطيره للمريض انا مش عايز اشوفها، وبالتالي لازم اعمل عليهم دبل تشيك وتريبل تشيك علشان خاطر اطمن ان البلد اللي بيوصل للمريض ده هيعمل له اقل حاجه من الكومبليكيشن. واخر حاجه انه لو اديت البلد وهو كومباتبل وكل حاجه، احيانا بيحصل راش وبيحصل حاجات من دي، فلا بد ان انا اعمل مونيتورنج للعيان بصفه خاصه. يعني لازم الدكتور يكون موجود والممرضه تكون موجوده اثناء ما الدم بيتعاطى للمريض. النقطة اللي بعديها اللي هو الريسترينز من الحاجات اللي بتتكلم فيها الجي سي اي والسي ام اس، انه لما نيجي نكتف مريض ده محتاج بوليسز وبروسيدرز، ولازم يكون في اسباب قوية جدا، وبطلوه يعملوها في لونج تيرم كيرز لانه دي عيانين بيبقوا كبار وبيتحركوا كتير وممكن يخلعوا الكانيولات ويعملوا مشاكل. فاسهل حاجه الممرضه تقول له ايدهولي علشان خاطر يعني ما يزعجناش يعني. لكن احيانا الريسترين ده بيبقى مهم جدا خاصة في حالات الأكيوت. يعني أنا ما أقدرش أستغنى عن كانولا ركبتها والعيان ريستسلس وهايبوتنشن وبعدين الكانولا دي تتخلع وهو يشد الكانولا يخلعها وهو مش اورينتد، فده موضوع خطير ممكن انا ما اعرفش اني اتحكم فيه. فاحيانا الريسترينز بيبقى مهم. امتى بطبق السياسه دي؟ لازم ابص عليها واعمل عليها فوكس في الارياز بتاعه المونيتورنج بتاعتي. كمان من القضايا المهمة الأوبراتيف أند انفيزيف بروسيدرز. الأوبراتيف يعني العيانين اللي بيدخلوا العمليات يعملوا إجراءات اوبريشنز، والانفيزيف بروسيدرز يعني بتعور المريض، يعني بدخل جوه جسمه، بنسميها انفيزيف يعني بنتريتنج، لكن ممكن تتعمل خارج العمليات. يبقى الانفيزيف بروسيدر خارج العمليات والاوبريشنز بتبقى داخل العمليات. الانفيزيف بروسيدر زي ايه؟ زي مثلا اركب سي في لاين او مثلا اركب شيست تيوب. دي من الحاجات كلها اللي هي بتتحسب من الانفيزيف بروسيدرز. لازم احط عيني عليها واعمل مونيتورنج علشان اطمن ان الاجراءات دي كلها بتتم بطريقه صحيحه. عندي كمان الموربيديتي اند مورتاليتي، ودي من الحاجات المهمه جدا لازم احط عليها كاميرا او انديكيتورز علشان خاطر اراقب هل العيانين اللي هم ماتوا لاسباب صحيه او ان هم فعلا كان حالتهم سيئه جدا، يعني اعمل جاستيفيكيشن للمورتاليتي، ولا الموت ده نوت اكسبكتد.
لو نوت اكسبكتد يبقى انا لازم اعمل انفستيجيشن عليها، عشان كده بحط كاميرا. بالنسبه للموربيديتي، الموربيديتي عباره عن المرض اللي جاي بيه العيان، هل انا عملت له تريتمنت ولا الراجل بدا يديتيريويت ولا ايه الوضع بالظبط. فلو العيان خف يبقى انا تمام، لكن لو ما خفش او حصل له كومبليكيشن ده يعتبر من قضايا الموربيديتي. وبمناسبه الموربيديتي ممكن نتكلم على تعريف بسرعه كده اسمها كو موربيديتي. موربيديتي يعني المرض الاصلي، والكوموربيديتي هي الامراض المصاحبه للمرض الاصلي. فمثلا عين بيجي لي عنده اكيوت بين في الابدومين، وانا قررت ان مثلا اعمل له الزايده، لكن المريض ده ممكن يجيب كوموربيديتي انه مثلا هايبرتنسيف، وانه دايابيتك، عنده مشاكل تانية كتيره جدا. فالعيان اللي ما عندوش مرض، ما عندوش غير اكيوت ابدومين فقط لا غير، ده علاجه سهل، اعمل له عمليه ومش هيحصل حاجه. اما التاني جاي معاه كوموربيديتي، يعني جاي معاه امراض مصاحبه، مضطر ان انا اظبطه الاول، وده هيتكلف عليا تكلفه كبيره جدا. فده الفرق ما بين الموربيديتي والكوموربيديتي. النقطه بعديها اللي هو الانفكشن بريفنشن اند كنترول. لازم يكون عندي برنامج بيحافظ على الانفكشنز او المستوى اللي موجود في المستشفى، لانه اي مؤسسه بيكون فيها انواع معينه من البكتيريا ومن الميكرو اورجانيزم، ولما انت تدخل جواها وانت اول مره تدخل مؤسسه احتمال كبير انك انت ممكن تتعدى منها. عندنا حاجات كتيره جدا في الانفكشن، اللي هي لو انا دخلت المؤسسه بتاعتي وبدات اكتسب حاجه من المؤسسه بنسميها نوزوكوميال انفكشن. اما لو انا جايب حاجه من بره داخل على المؤسسه بتاعتي هي مش موجوده في المؤسسه، بنسميها community acquired infection. من الحاجات المشهوره في نوزوكوميال انفكشن الفاب والكلابسي والكودي. من الحاجات اللي لازم اراقبها برضو الميديكال ريكورد والالكترونيك هيلث كير ريكورد، لانه في معلومات قيمه جدا قد تفسر لي البروسيس والاوتكم اللي بتحصل في المؤسسه بتاعتي. واخر حاجه بحط عيني عليها الميديكال بير ريفيو، او المراجعات اللي بتتعمل على الدكاتره علشان يعملوا جاستيفيكيشن للتريتمنت او الاوتكم اللي طلعوه. كلمه بير بمعنى المثليه، يعني الستة اللي هي بتحقق معاها دي قاعد قدامها 4 بنفس الكاتيجوري بتاعها، هي أخصائي هم أخصائيين. الست دي لو عملت البوليسي والبروسيدرز مظبوطين زي ما مكتوب في الكتاب عندهم في المستشفى، فالناس دول ما يقدروش يتكلموا معاها. امتى يتحولوا إلى بير؟ لما ما يكونش فيه بوليسي ولا بروسيدر مكتوبة، ما فيش كلينيكال باثواي، ما فيش جايد لاينز، وبالتالي الناس دي بتحكم على الست دي او الدكتوره دي، بتحكم عليها بطريقه انه لو انا مكانك هعمل ايه. وبالتالي هنا ممكن يحصل فيه قرارات انه والله انت الاجراء اللي انت عملته مش مظبوط ولازم يتخذ عليك اجراء او تعليم او شيء من هذا القبيل، او انه والله لو انا مكانك هعمل زي ما انت عملت. هذا ما يخص قضيه البرفورمانس مونيتورنج اند ايفالويشن، والاهم الارياز اللي ممكن نعمل عليها مونيتورنج ونقيمها علشان نحسنها. يفضل لنا في البرفورمانس امبروفمنت نقطتين. النقطة الأولانية اللي هو البرفورمانس امبروفمنت تولز، ودي مش هنقدر نغطيها في المحاضرة دي لأنها محتاجة وقت. والنقطة التانية اللي هم التيم وورك، وهنحاول ان احنا نغطي اهم النقاط اللي موجودة في التيم وورك، وهي من المواضيع المهمة اللي بتيجي في امتحانات السي بي اتش كيو. يعني ايه تيم؟ تيم مجموعة من الناس بتكون فريق عمل علشان يحقق هدف معين. طب ليه مجموعة؟ ما واحد بس يحاول يحقق الهدف وخلاص. البشر مختلفين في إمكانياتهم وخبراتهم ونظرتهم وحكمهم على الأمور. وفي المنظومة الصحية اللي هي معقدة جدا، كل واحد ليه دور بيعمله، وفي تكامل بين الناس علشان نقدم خدمة صحية مظبوطة. وعشان كده ما ينفعش واحد بس يعمل كل حاجة أو يتخذ قرارات لوحده. لازم كل من يشارك في البروسيس بيبدي رأيه حول أداء هذا البروسيس وكيفية تحسينه. هنغطي في التيم وورك التايبس اوف تيمز، الستيرنج كوميتي، when to use a team, how team develop and grow، وبعض التيم رولز. تعالوا ناخد أول نقطة اللي هي التايبس اوف تيمز. احنا عندنا انواع من التيمز موجودة جوه المؤسسات الصحية بتاعتنا، ومعظم التيمز بتبقى interdisciplinary teams. يعني ايه interdisciplinary؟ يعني cross functional. يعني ايه cross functional؟ يعني ناس من تخصصات مختلفة مجتمع على بروسيس واحد. هذا معنى كلمة interdisciplinary او cross functional. ايه بقى انواع التيمز اللي موجودة عندنا؟
عندنا حاجة اسمها temporary project team اللي هي التيمز اللي بتتكون نتيجة اني عايز اعمل improvement project. كمان عندي nature work team اللي هم التيمز اللي بيشتغلوا مع بعض طبيعي، مجموعة الميديكال، مجموعة السيرجيكال، مجموعة الانستيزيا، مجموعة اللابوراتوري، القسم كله بيشتغل مع بعض زي تيم. طبعا بيبقوا فيهم دكتور وفيهم نيرس وفيهم تكنيشن، لا زالوا تيم عمل وبيشتغلوا مع بعض بطريقه انتر ديسيبلينري، كل واحد عارف دوره. في نوع كمان اسمه السيلف دايركتد تيم. السيلف دايركتد تيم المثال بتاعه اللي هو الكواليتي كونسل، ومعانا كمان الفيرتشوال تيم. احيانا بتبقى الاجتماعات صعب ان الناس تحضرها، وخاصه للناس الكبار او المسؤولين او الليدرز، فممكن يتم الاجتماع بينهم عن طريق التقنيات الكمبيوترية أو السوفت ويرز زي الزوم، الماسنجر بتاع الفيسبوك. البرامج دي كلها سوفت ويرز بنستطيع بيها ان احنا نجمع التيم ولو هم في اماكن مختلفة. تعالوا ندي مثال واحد على السيلف دايركتد تيم، واحنا قلنا انه من الامثلة المهمة جدا اللي هو ستيرنج كوميتي او الكواليتي كونسل، قسم الجودة. الكواليتي كونسل تيم قلنا ان هو انتر ديسيبلينري تيم او كروس فانكشنال تيم، وفي الولايات المتحدة بيبقى من أعضاء التيم بعض المرضى والعائلات. تعالوا نشوف أهم مسؤوليات الكواليتي كونسل. من أهم مسؤولياته إن هو مسؤول عن كل مجهودات الجودة اللي بتحصل في المؤسسة، responsible for all quality effort. الريسبونسابيلتي التانية fostering teamwork for improvements، بيعزز شغل التيم وورك في عمليات التحسين. النقطة الثالثة انه بيمد التيم بالريسورسز المطلوبة زي الهيومن او الفاينانشال. ومن اهم وظائفه identify goals and priorities، بيعمل prioritization زي ما اتناقشنا في السلايدات اللي فاتت، انه بيختار الاماكن اللي يحسن فيها. واخر حاجة انه بيعمل formulation للorganization policies regarding quality and patient safety. امتى بستخدم التيم؟ انا بستخدم التيم لما يكون عندي 3 حالات. أول حالة لما المهمة اللي قدامي مهمة معقدة، وغالبا معظم المهام اللي موجودة في الهيلث كير سيستم بتبقى مهام معقدة، وعشان كده أنا بستخدم الامبروفمنت بروجكتس تيم علشان أحل المشاكل المعقدة. كمان بستخدم التيم لما يكون عندي مهمة محتاجة أكتر من شخص انتر ديسيبلينري. ومن المعروف أنه البروسيس الواحد في أي مؤسسة صحية في غالب الأحوال بيتم عن طريق أكتر من شخص بوظائف مختلفة interdisciplinary. التاسك الثالث اللي هكون له التيم اللي هو task objectives، يعني عندي أهداف معينة عايز أحققها، فبعمل تيم علشان أحقق الهدف ده. ده بالنسبة لاستخدامات التيم. طيب تعالوا نشوف مراحل تكوين الفريق أو إزاي بيتطور الفريق. عندنا 4 stages علشان نعمل development لأي تيم. أول مرحلة هي مرحلة التكوين. التيم بيتعرف على بعضه وبيتفقوا مع بعض على أنهم بيتجمعوا على جول واحد عايزين يحققوه. الفريق بيتعامل بحذر جدا، ومعظم النقاشات بتبقى عن تحقيق الهدف فقط. وهذه المرحلة مرحلة اختبار سريعة جدا، وبعد كده بندخل في مرحلة أصعب منها بكتير اللي هي مرحلة الستورمينج. مرحلة الستورمينج هي مرحلة الصراع الفكري، كل واحد عايز يظهر في الصورة، وكل واحد عايز وبيتنافسوا على رأي من هو الأصح للوصول للهدف. بيبقى فيه ريزيستنس كبيرة جدا، بيبقى فيه كونفليكت رهيب. المرحلة دي بتعتبر من أخطر المراحل وممكن تسبب في فشل التيم، وعلشان كده التيم ليدر بيبقى له دور كبير قوي في مرحلة الستورمينج ستيج. المرحلة دي بيوجه فيها التيم ليدر الناس ان هم يتركوا المنتال مودلز بتاعتهم او الخلفيات الثقافية والاجتماعية والسلوكية اللي بدأت في الظهور. الجو العام مليء بالجدال واتخاذ المواقف الدفاعية، والجو مكهرب طول الوقت. لو عدينا الستورمينج ستيج يبقى احنا وصلنا الى مرحلة النورمينج ستيج، والمرحلة دي بينتقل فيها الفريق من كلمة انا الى كلمة نحن، يعني بيتكلم بصيغة الجمع، وبيحصل تماسك كوهيجن يعني الناس بتبدأ تمسك في بعض وتبدأ تتواصل مع بعض أفضل. أصبح كل عضو في التيم عنده الاستعداد عن التخلي عن المشكلات والخلفيات الشخصية، وبدأوا يركزوا على إن هم يحاولوا يوصلوا إلى الهدف. الجو العام
مليء بالاحترام المتبادل، mutual respect، والتناغم، في هارموني، والثقة، في تراست. بعد مرحلة النورمينج ستيج بنوصل إلى مرحلة البرفورمينج ستيج. الناس دي بقت منتجة جدا وبتدور على الهدف علشان تحققه، وكلهم بيبحثوا عن التاسكات علشان ينفذوها، وبيتعاونوا مع بعض بقوة جدا ومش محتاجين قائد، يعني ممكن يبقى شبه سيلف دايركتد تيم. الجو العام مليء بالاحترام، الريسبكت، والود، والمشاركة، والتعاون، والتواصل، الكوميونيكيشن. باقي نقول في التيم ديفلوبمنت انه نفترض ان احنا وصلنا لمرحلة البرفورمينج ستيج، نجحنا في مشروع التحسين، خلصنا، بعدين في عضو مشى وفي عضو جديد دخل وهيعملوا مشروع تحسين جديد. يا ترى لازلنا في مرحلة البرفورمينج ستيج؟ لا، في واحد جديد دخل، احتمال كبير نرجع للستورمينج من اول وجديد. فممكن المراحل دي تتنقل من مرحلة الى مرحلة، سواء كان للامام او للخلف. تعالوا نبص على اخر حاجة اللي هو التيم رولز. بعض المهام لكل شخصية بتشتغل جوه التيم. احنا عندنا مهام مختلفة لأعضاء الفريق. عندنا حاجة اسمها سبونسر، عندنا حاجة اسمها تشامبيون، ليدر، عندنا فاسيليتيتور، عندنا تايم كيبر، عندنا بروسيس اونر، عندنا ممبر، وعندنا كمان ريكوردر. انا هعلق على اهم 3 نقاط موجودين وبرضو بيجوا في الامتحانات كتير. اول حاجة السبونسر. السبونسر اللي هو الراعي الرسمي. مين الراعي الرسمي ده؟ الراعي الرسمي ده بيبقى قائد فورمال، يعني من الناس الكبار، وبيبقى راعي للمشروع التحسين ده، وهو المحرك الرئيسي للمشروع، هو اللي عايزه ينجح، هو اللي بيعمل الاينمنت للريسورسز، بيوفر كل الامكانيات المطلوبة لنجاح المشروع، كمان بيتابع سير المشروع وتقدمه، وكمان بيحط الناس accountable علشان خاطر ينفذوا التغييرات اللي هتنتج من مشروع التحسين. احيانا في المشاريع الكبيرة ممكن يكون فيها 2 سبونسر او اكتر من سبونسر علشان يقوموا بالمشروع. العضو التاني المهم اللي هو التيم ليدر. الرول بتاعه انه بيقود الفريق لتحقيق الهدف المطلوب والنتائج المرجوة. النقطة التانية بيعمل guide the team through the process to achieve the goal، يعني بيوجه الفريق في كل خطوة من خطوات البروسيس لتحقيق الهدف. النقطة الثالثة provide direction and support، بيقدم لأعضاء الفريق التوجيه والدعم في جميع المراحل. وقائد التيم لازم يكون عارف في إجراءات الاجتماعات، وكمان لازم تكون في صفات مهمة زي التواصل ومهارات التعامل مع الآخرين أو الانتر بيرسونال سكيلز. آخر عضو هنتكلم عليه اللي هو الفاسيليتيتور، او اللي بنسميه التشينج ايجنت. الفاسيليتيتور غالبا بيبقى الجودجي بتاع CPHQ. الراجل ده مش عضو حقيقي في التيم، يعني ملوش رأي، لكن وجوده مهم جدا في التيم. ايه اهميته؟ اهميته ان هو الفاسيليتيتور ده عنده مهارات مش عند حد. اول حاجة problem solving، بيحل المشاكل. عنده مهارات الادلت ليرنينج، عنده مهارات الكوميونيكيشن، وعنده مهارات الانتربيرسونال سكيلز. وعلشان هو تشينج ايجنت، يعني بيستطيع ان هو يغير او يساعد في التغيير، الراجل ده عنده مهارات في تقنية الاجتماعات، وازاي يستخدموا التولز، وازاي يعلم الناس تستخدم التولز. كمان بيأثر على اعضاء الجروب بان هو يجيب لهم معلومات وديتا قدامهم علشان تأكد على ان الوضع سيء والارقام قدامكم اهي واحنا محتاجين ان احنا نحسن، فبيجيب الكلام بالدليل. بيعتبر من الناس اللي بتساعد السبونسر بقوة في انجاح المشروع. لاحظ انه السبونسر عايز المشروع ينجح والفاسيليتيتور عايز المشروع ينجح. كمان بيعزز قوة وديناميكية الفريق وكيفية ايجاد الحلول. كمان الفاسيليتيتور بيشتغل ككوتشنج او استشاري للفريق، ومن اهم وظائفه انه يرجع التيم للتراك اللي بيتكلموا فيه. keep the team on track. احيانا بيبقى واحد يروح متكلم في موضوع تاني وكلهم يروحوا داخلين فيه وسابوا القضية الأصلية اللي بيتكلموا فيها، فبيمنع الديستراكشن وكيب ذا تيم اون تراك. كمان من ميزات CPHQ انه فاهم في السيستم، في النظام، وفاهم في الديناميكية بتاعت النظام، يعني ازاي كل سيستم مربوط بالسيستم الآخر.
دول أهم 3 أعضاء اتكلمنا عنهم، اللي هو السبونسر والتيم ليدر والفاسيليتيتور. كده يبقى احنا خلصنا أهم النقاط اللي موجودة على التيم وورك، واحنا كده غطينا في البرفورمانس امبروفمنت النقاط الآتية: الكواليتي بايونير، الاورجانيزيشن استراتيجي اند بيرفورمانس امبروفمنت، structure for performance and process improvement. والنقطة الرابعة performance improvement and process approaches. النقطة الخامسة performance monitoring and evaluation. النقطة السادسة performance improvement tools، للأسف ما قدرناش نغطيها في المحاضرة دي. وآخر نقطة اللي هو التيم وورك. أتمنى أن المعلومات اللي موجودة في المحاضرة دي تكون قيمة لكل متقدمي امتحان البورد الأمريكي CPHQ، وأشكركم جميعا لحسن استماعكم. إلى اللقاء.